اي بلد صح تقدر تبث مشاهد اونلاين بلد. يعني يعني ما ياثر على ما ادري اذا ادمي ولا لا صراحه يعني. ها؟ ما ادري اذا ادمي ولا لا تبي الصدق. بس يعني اجرب. ما في سوالف التمبلتس ومدري شنو الالعاب هذه. لا بس عادي، انا حاط الويب كام بالشاشه نفسها الحين، عرفت شلون؟ يعني تقعد تشوف نفسك الحين؟ ايه اشوف نفسي حقه. عشان اذا سويت كليب يبين وجهي مره جايه. سكران صح؟ جدا. لا صدق والله عادي يعني يعني اجرب. جرب سوي اللي تبي يا حبيبي. يلا لحظه شوي راجع انا بس. باقي لنا هذا نص دقيقه معود، ربع ساعه. الو ها شو تقول؟ اقول باقي ربع ساعه اقول. يلا الحين اسوي ايش يسمونه؟ الحق الحين وين شادو بلاي بسرعه؟ ايه شادو بلاي برودكاست لايف سيتنجز. الله حاطيني على فيسبوك. الرجل خلى 1080 بي. ممتاز. البتريت كم اخليه؟ من 1 ل 9 عندي. شلون خليه 9 ولا كم؟ نبي 3000 اللي هو هذا 3. لا حط بتريت. سوي ستريم ماشي. الام بي بي اس. ام بي بي اس حدك 3. اوكي حطيت 3. يمكن بعد. هذا علي شلونك؟ مقاس سيرفر مال تويتش. اي واحد اسيا هونغ كونغ يوم ولا يطير صاروخ. عم يوسف وشو؟ التويتش سيرفر خلي شنو؟ اسيا هونغ كونغ ولا اسيا انديا ولا جابان طوكيو؟ مو هذا. ولا خليه عادي ما تفرق. لا اوروبا خليك على اوروبا. They have from 9 a.m. local until 6 p.m. local to be able to get this thing off the ground. اي. So we literally have what is that? A 9-hour window of potentially sitting around watching this thing do absolutely. نشوف عاد. مال البث راح صار فيك. ها؟ ايه كذا برودكاست لايف. قاعد بث؟ نو يا اخي ما ابي ابث على الفيسبوك غصب. اسوي اجتمعوا فيكم علي. متى يطير الصاروخ هذا ذبحنا؟ شنو فايل نمبر 1 empty slots فايل نمبر 2 empty slots. I need to give a shout out to Adrian, the spreadsheet guy. start a mod and helps a lot with NS. يلا سترك سووا لكم بعد. start اسوي لوجن. سميت البث حياك الله لعب نار. يا تمام جو لايف. مو قللوه خلوه 30%. تويتش فيلد. برودكاست تويتش فيلد. طيب جو لايف يور برودكاست تويتش لا منو فيلد. خاص شكله بث على اليوتيوب. يبا بث وين ايش يفرق والله يوتيوب عندي متابعين. يلا دام يا معود. اشر عطله اغلب الظن الحين. لا مو باكر عطله يعني باكر بدايه الخميس يعني. واتوقع الحين على الارقام قاعد نشوفها كم الارقام شو اسمه اليوم يعني. انا ادري ان امس 1000 واول امس 1300 كم مسخره الارقام صارت. 1400 اليوم من صدقك انت؟ كنت متاكد انا بصير لوك داون ثاني عيال. شنو حاط 95 من انا وين يعني ايش يسمونه القرارات هذه؟ لحظه شو انا اقول له مجلس الوزراء. شنو مجلس الوزراء نسيت هذا كذي قد عانى من عدل على كيفك. لا اكيد يعني بياخذون قرار فيها دام على كل مره 1000 و1000 و1000.
غالبا راح يكون يصير في حظر اغلب الظن. فبرد دوامك يعني. ما قالوا اي شيء على الحظر؟ معقولة؟ يا الحين انا دشت برايفت ماتش، ليش ما اجرب بس من او بي اس خلاص؟ صح ولا لا؟ احنا ناقصنا واحد فهود بي ناصر. ما ادري. زين شو اسمه ناقصنا واحد، ليش ما يدش ويانا علي؟ عادل علي؟ ترى احنا دوري. كيفك يبا؟ تبي تشوفنا نفوز يعني؟ نوم العافية نوم العافية. العن ماني عارف اتحكم بالهذا. الا اضبطها. لا انا المفروض اني اهد هذه واسوي. لا وين لا ايش قاعد اسوي انا؟ زين عاد يلا يا فهد. يلا نلعب لعبة العود على الاقل نسخن. يا عمي كله فيلد هذا. ببث من او بي اس خلاص. حاضرين طيبين. عمي ببث من او بي اس، ابيك تاكد اذا البث زين. يبا انا مو ضبط لك اياه اخر مرة. بس ابيك تاكد من اللي يسمونه. شو الحركة؟ يا سلام والله خدعة. خدعت نفسي. فيني انا تقلبت فيني. نعم. امي تقول ما يفك اثنينه عشان قاعد تسوي دايت. سلم على نوال. من قاعد يسوي دايت؟ نوال. انا. هذا هاي عمر. هلا عمر شلونك؟ انا احس بالي علي والله. قاعد يقول السلام عليكم. نوال ايش قاعد تسوين؟ بس طلعت. زين ترى بدي بس انا الحين من او بي اس. شلختنا انت بثك خلص. وانا فاتش الدريشه وانا قاعد شو اسمه. بس خلاص كنسلت ما بسوي بس. ليش ممكن كذي صار؟ حرام. واو شلختني. لا تقول لي بعد بنك اخترب. انت مو الحين قلت لي عدلته. يعني كيف التليفون كذي؟ وين صيدها؟ ما بديت بث يا حبيبي. بالكم بديت بث وانا ما ادري. تخيل قلب شبنا وبثك اللي ما يشتغل. هدف الله شعره ودش جول. هذه هي وينقزها فوقه ويلعبها روبرتو كارلوس حق بابيتو. ويش اخباري انا؟ لا مو بابيتو، لا روماريو وبابيتو. والله يوم فازوا بكاس العالم وناسه. فهود باقي 9 دقائق. يلا اوكي. اونلاين؟ لا ودي احط فيس كام بس شكله عادي يعني. انا شكلي بشبك. يحطون واحد اصلع من شنو ايش حقه لابس دشاشه نوم. لازم العب على نت التليفون. انت مو تقول على نت التليفون انت الحين. عرفت ليش؟ انتوا اكتشافاتك شقيتنا. الناس يكتشفون مره بس. شنو يكتشفون؟ اقول الناس يكتشفون مره وخلاص اشتغل معاهم. شنو عمي يوسف؟ هو بس خلاص هم بنقي من قرط طبيعي خلاص عرفت ليش. انت كذاب. يلا بنقي 50. بسم الله نبث يا شباب. بدينا بس لا بس دخلنا اللعبه يا معود. باقي 7 دقائق من متى؟ كم؟ ببث ندخل برايفت ماتش اوكي؟ والله صدق ها؟ نعم.
شنو هذه؟ بطولة بس رابط موت انا. زين وشكلي ببدي بس يا ابن الحلال وين رحت انا؟ خلاص انت ايش دخلتني برايفت مات والله وعلق عندي. لا اي حتى انا علق عندي جلتش استاذ. بديت فتح من يوسف. اوف تحت اليمين حاطين لي لون اخضر يعني وايد زين. انت ايش سويت فيني وكراش اللعبه ما ادري وين طلعتني قصر من اللعبه ما شلون. ما طلعتك. زين خلينا ندش تريننج تكفى. جلتش سوداء. لا برايفت مات كنت يلا يابا برايفت ماتش خلصني يلا واحد ضد واحد. البث لحد الان حلو ان شاء الله دوم حلو. كم بينجك انت وينك اصلا موجود؟ 120 يا سلام. وي بدا والله 999. وايد حلو. وقف بثك وقف. الله ما شاء الله وايد حلو نتي. يطق دبل كيك. تلعب معايا احنا داشين دوري الحين يا هاي 10 وقفت بثك ولا لا فهود عفستنا. ايه شوف بينكي كم صار؟ صدق والله؟ فيني انا؟ ايه هذا فهد خليه يصير عنده انترنت علشان يبث. اي والله فهد يمكن يجي لك انا هالويكند عشان اوصل لك الواير. علي يقول شيء. ولا بينجا 600 هذا الحين من تليفونك فهود؟ اخي وطيح على راسه. وصل نوتيفيكيشن من البث مالي. ما نبي نوتيفيكيشن البث مالك نبي ايش يسمونه؟ نبي بينجك تعدل برا هذا. وقدخت انا لحظه. لا بطق الكره. هذا على تليفونك فهد؟ احلف والله ليش؟ نعال بس تليفون ترى مو شو اسمه. مو شنو يعني؟ نفس الشيء 4G ما 3G ما LTE. LTE ما يفرق يعني. شو؟ و 700 هذا فنجة و اقلب مينونك تليفونك نعال. شكلي واقف بث مو شكلي متأكد واقف بث. انت ما وقفت؟ لا اجي الحياة يلا خلصنا. عشان كذي لا خلصنا يلا شو اسمه ترى ما اسوي ما شو اسمه اركب لك وايرات. متى؟ الويكند ان شاء الله الويكند. ولا ما تبيني لك الويكند؟ بلا خذ راحتك انت جاي بعد. تعال قول لي اي مشروب تبي تشرب. ودي اقطه يعني قطه بس ما يطفل عليه. ما شاء اي والله يقول لك عليش دعوه بيتكم عاد الحين. شنو ايش دعوه بيتنا؟ انت على كيفك انت قاعد تقول ايش يسمونه؟ البيت اللي انا ساكن فيه. تشرب خلاص بثك. ايه فهو باقي دقيقه يا معود. كذاب انت. طيب كذاب ما سكر البث فهو سكر البث. شوف بعد اكتب بالتويتر. العب مو ببثك يعني. والله ها اكتب والله العن صار. تليفوني قاعد يدق انا.
بدينا ما يضرب تليفوني ابسن وايد حلو من انت. هذا قولي وتوكل يا الازرق على الله اهتفوا هللو. باقي دقيقة يا فهد. انا اقول اقطب نتك القديم كنا وايد ابرك. صدق؟ لا بقلب نتي القديم. لا دقيقة الحق قبل لا اسكر لك بان. يلا الو شبكت يلا عطني بوينت. سوي لي في التورنمنت. ما نسوي لي بترمج حقه. انفايت وصل لك؟ ما قاعد نلعب مع بعض. كايب احنا مع بعض الحين ايش فيك؟ تو يدخل. الحين خلينا نشوف كم بينجي. الله بينجي العن. لا زين روح زين. عطني لي دار زين ابي ادخل برايفت مانكو شوف. انت دش جوين ايش يسمونه تبن هذا. خلاص بقى 3 ثواني. انت برايفت. لا يمدي مالك شوف. عندهم 5 جي بس ايش يسمونه. خلنا نطلع انا. بس انا شابك على النود. النود شابك على النود. وهذاك هو اللي شابك على الانترنت. عميس ما دخلت الجيم انت؟ لا طلعت انا من الجيم. بيجي 120 140 170. يلا زين يا معود ولا مسخره تمساح. اي والله. يس اميلي. she with milk for me. Yes. very nice. thank you very عميس much. ما تردنا من البطولة. ليش جويننج راجون؟ مو ما حاول. شنو؟ يمديني اروح اضبط نتي اخليه احسن. ليش شو بتسوي يعني؟ يمدي روح بسرعة. بسرعة روح. حط الراوتر. مو اذا حط الراوتر يمه يفصلون الاكستندرز. لا انا بروح اركب له واير انا لين الراوتر على طول خلص. ها؟ ما فهد؟ شوف فهد مو جاي. عسى ما شاف. يطالع وين فهد؟ اخي حرام. ربع نعال انا. الو فهد انت مو معي بالهذا تورنمنت ليش؟ للحين ترى مريتك براكت. من صدقك انت؟ والله دشينا احنا اللعبه وانت مو معي. انا داش سكند شانس. انت ايش سكند شانس حقه؟ الله لعب فيه والله. اشوف اذا فريقنا خسر ادش سكند شانس معاك. والليدر كان اكتيفيت شو اسمه تورنمنت. السؤال انت مو كنت معي؟ هسه ما شاف. اطلع من الفاتحه عاد. امشي ذي الموضوع. طلع. دش سكند شانس حرام. لا بنضرك خلص جيمك. لا حرام. الحين شكلي ببث. ليش بالله؟ بينجي 60. يلا حنجرب البث على كيفك دام عندك ربع ساعه. شكلهم شباب بيخسروني يعني. راح نوطي. يخسي. بث يبا بث. والله بينجي 100. يبالي بينجي 100 بالبث.
عاش. عيست اصد انا. بس 190 200 كرفته ولا راح نوطي. 400. هو راح نوطي. هذا البوست الحق يا شباب. هذا مش قاعد يسوي. واحد داش بالجول كان. حرام. 1 2 ما علينا نلعب. احنا اهم شيء قاعد نبث الحين. والله مالك امل العب. ليش فيك؟ لا بنجي ديسكورد. زفت. راح شوي. يلا يا جماعه راح حارسنا. شوي وراجع. برب. طفي المايك. يعجبني الرفع لهم. الاثول رفع لهم ايش حقه والله ويا راسي يعني شكل حركه تطلع بسني. من الحين يسوي فورت فورفت هذا ايش دعوه؟ ما عليه ابطال الكره. اوه حرام شو طقها. والله اعطيته احلى فرصه وضيعها. اصدق يمكن والله. نشوف. اشتغلوا علينا ذول. لا يا حبيبي هذا فهود بس على اثول. خسرته؟ شلون؟ قاعد نخسر والله. الله رحنا وطي. ايش هو؟ يعني خسرتهم. والله واضح انه بالخسر صراحه. يعني ليش قاعد يصير؟ خسرانين باذن الله. باذن الله. والله زين نايس شوت والله حلوه. شو باقي يا جماعه؟ ايش كان باقي؟ ربي في حدا ضايع ولا ما لا. شو طاقه كذي هذا؟ بس برايفت ما قاعد يدرب بنجي. ما اقدر. متى يوم ببدي ابث شيء مستمر. حلو يبوش ويلعب ويرقص ويعطيها باص. الله وتينا رفعه مو طبيعيه وطقها عنه وانقز وانط فوقه. هذا ايش قاعد يسوي؟ نسيت اغير اللعبه بالغلط. العن والله دفني والله. حلوه مشكور طلع لنا. ايش السالفه يا معود؟ حلوه. اوبا لحظه وايد صعبه علينا لكن الله حرام. تست. العن خوش جول والله. تعبان. المفروض واحد منا دفاع بس ما ادري وين. عمي يوسف نعم. الديلي 19 ثانيه بينه وبين البث زين حق نت. والله وايد. الحمد لله. تدري انا عاده كم العدد؟ 19 دقيقه يا اخي 19 دقيقه هذا. يب مو 9 دقائق مو 19 دقيقه مو 19 ثانيه دقيقه. كذاب. يلا فهود يلا ارجع. انا ايش حق حاطين يسمونه مع الدايموند. انفايت فهود. توب 32 ولا مره عديت توب 32 انا. يلا دخلنا فهود. بس بشوف. لا مو بس مره توب 32 3 مرات توب 32 واحده 2 3 يلا عاد. هذا لاج وهذا مدري شنو.
عاد العب على بينج 200. رحت دخلت التورنمنت ولا لا؟ نوب لا ما دشيت. روح دششنا دخلنا بالله. نايس. شنو هذا؟ اوه المشهور ستيج 4 جديده. بوستنج. دششك؟ دششني. لازم نفوز 250 مرة ولا؟ اوف واحد اعطاني فولو. شكرا طيب. يا ما عندنا نقرا الحين نقرا. شكرا يا عبد النور. عبد النور ونعم لا والله. تغير. شلون اشوفك انت؟ لحظة ادش عليك كذا يدور. شنو انت فهك 2008؟ قاعد يتغير المال شو اسمه؟ شنو هذا؟ فهك 2008 عدل؟ قول البث زين ولا لا؟ البث نعال. احلف. حطوي هيك؟ ايه والله زين والله قاعد زين يشتغل يعني. كم يسمونه؟ كم فقك؟ ندخل برايفت ماتش. زين ليش بثك 30 فريمز بير سكند؟ مو 60 ولا هذا انا لابتوبي؟ لابتوبك اسمه. لا 60 قاعد بث ليش؟ ايش دخلنا احنا؟ برايفت. فهود وجهك داخل بنص شو اسمه؟ الاكشن كله ما نشوف يا اخي. اكثر صغره. انت ايش سويت فيني؟ انا شكو. ما ادري طلعوني من اللعبه. يبا مسوي لي ذا ماتريكس خلصني. من ذا ماتريكس. من اللي راسم لك اياها انت هذه؟ ما حد راسم لي اياها. لا ما هذا ما باقي. هذا في برنامج بأو بي اس. في شيء بأو اس اسمه ونعد. شو اسمه؟ والله بنكي 70. لا بس صار 700. وي زين بنكي 100. بنك 250 كم؟ شوف بنكي. بنك نعال. نعم. يا راسي. حركات قلة أدب. نعال بعد شنو؟ زين ده. قال زين يعرف بل كم يوصل. ورأس الله. والله فنجيك مو شيء فهود. زين نزل البتريت. نزل البتريت. تقدر تنزل البتريت؟ ليش تلعب في انفيديا سيء؟ يقول كذي. ابو النور رد عليه فهود رد عليه. لا تخليه. دخل في السيم شات انا. انا قاعد اقرا لك زين ولا علي يقرا السيم شات ويعطي واحده على الماشي. خلينا نقرا. ويطلع مره ثانيه. هذه ثانيه. الله عليك. عبد النور يقول السلام عليكم معاك اكبر شحات ليش عاد؟ ليش تلعب في انفيديا سيء؟ انفيديا ليش سيء؟ بس المفروض يعني العب فيه. قول اي بالضبط. سأله قول له شوف انت لازم يو انجيج يور اودينس. ايش يعني؟ احلى شيء قاعد يعطيك نصايح ما قاعد يتابع على واحد بس ما لك شغل فهمني انت بس. عافيه سكند شانس مو راضي يخلص. يبا هذا 280 بنجي. اي فهود
لكن دينا خير. انا ايش فيني على فكره مو قادر اسوي الهاف فليب هذه. شلون اخلي اولويز اون توب على المسجد؟ ما قاعد يصير اولويز اون توب. انت تغير السيتنجز هنا. غيرت ايوه بس بالضبط. يا القلبه هذه مرات تضبط. ايوه كذي. شو دبلتات حلوه. مع البنك. انا مزج بشويه شاي حليب. البنك رايح. ما عليك. لا مو عليك بكيفك انت. انا ما خسر. اجي الحين شو الطف؟ يعني قال مع عميوس يعني مو واحد منهم. بس يعني زين مرة هايش مرة حلو. والله البنش. خلاص. انا بطرح فيها. يلا صيدني هجو. ما بصيدك. ياك بنجي لا دشينا. ميوز اني اصيدك. طيب هذا لو قاعد يبث بعد على فكره واقف بثك. واقف بثك انا بالنسبه لي انا يعني ما ادري عاد شغال ولا لا. نشوف قاعد اسوي ريفرش. لا والله شغال بثك. بس الله هو الفريم ريت انعال. لا من عندك. بكيفك انت. رحنا وطي. فهود عاد نبيك فهود تلعب لعب. شباب تقدر اضفي البث من نص الجيم. وليتنسي وبينج ما ادري ايش يطلع له وها وين تشبح ايش حق قاعد تلعب. صاحبنا شنو اف كي ولا شنو؟ يا رجع زين شوي. يلا عاشوا. حلوة صاحبنا مدري وينه. نعم. فيك. نعم. مش قاعد يصير صراحة بس يلا. انا يعني لعب شوي متحفظ. العن. متحفظ. هذا ايش قاعد يسوي؟ حرام. فريقنا ضايع. لا يا عمي. يا جماعة هنا البث. اوف عيست والله. اطفي البث. طبعا صدقوني بعد بالويكند عميوس راح في بيت راح يضبط النت. والله سوري سلام عليكم. سوري حق منو ما كله علي جنة. علي وعبد النور. روح يا فهد. حلوة والله حلوة. حرام. سلوم شلخنا. سلومي مو سلوم. صاحبنا اثول. لا والله لا. اي والله طلعت عدل بنقك. قول على يابا. والله شم السرعة 150 ولا يا ساتر. اوف ليزر.
طالع. يمديني اسوي شيء بو 4 ثواني؟ لا لا دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك. لا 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 الشاشة مغطية عندي. لحظة لحظة قلت لك يا حبيبي مو وقتك. يا عمي فهود عاش عاش. يلا يلا يلا. والله لا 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 لا. على شيء خذ البوست هنا ما حد شاف. العب يا عمه. واو قوية صراحة. حلوة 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 حلوة. يا سلام يص عليهم. حلوة صراحة وايد وايد حلوة. والله لا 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 حلوة. روح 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 روح. هذا موجود. لك يا فهد ماكو حب الجول. لا عند صاحبنا ما عند عمي يوسف. ايش فيكم تشوتوا بالطوف انتم؟ جريت باس. اي وينك انت؟ العن لو حايشه بالجول كان. نايس. يلا طلع طلع طلع. والله ما بديش كلش صدق. اوه ماي. حلوة. يا الاخوان المهم طقها يا معود. فهد الحق فهد الحق. ولا واحد منكم الحق. واحد فهد الحق. فهد الحق. قلت لك فهد الحق. انا عبالي صاحبنا بيطقها. ليش عبالي ان صاحبنا يعرف يلعب؟ قلت لك روح طقها. ما توقعت صاحبنا كذي اذول. ايه لا لا تعتمد عليه وايد. يلا ما عليه ما عليه. النتيجة تعادل. ويعني واضح ان نقدر ان شاء الله نشخطهم. متأكد انا. هاي بطولة توني عبالي 3 ورب الكعبة الحين اشراطهم لك. توني الاحظ لو ادري انه بطولة كان. ايش قاعد اسوي؟ حرام حرام يصاب. ابا مو بقول لا تعطيه. اوف والله بالجول كانت. ولعن صديتها. قوية صد الصراحة. شلونك صديتها؟ شلونك ما سمعت كلامي؟ اي والله. هلا نصور. وينكم شباب؟ هلا ناصر شلونك؟ اخ لحظة لحظة. شو؟ لا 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 لا. صاحبنا؟ شوي. عميس خليك روح فيه. اشخاطهم لك لان البطولة الحين بتشوف شو يسوي فيهم. زين. عميس فر اهم شيء. شنو هذا؟ حلوة. كمل كمل كمل. روح روح فهد انا حارس. اوكي روح فهد انا حارس. حلوة. ما ادري شنو هالطقة. حلوة توهج. الله تدربت عليها صد انا عاد. لا يا فهد روح يبا خلصني. باقي 20 ثانية روح. صاحبنا. حلوة قالك. لا عم يوسف عم يسمع وراي. عم يوسف لاست 10 سكند. زي موجود موجود. عم يوسف اوف
اوه والله راحوا والله حد والله تصدق. اوه ماي جاد. اوكي صاحبنا عافس الدنيا. وخر لا يا خليك وراي. هاي صدق. اي لا ليش كرفني؟ عمي يوسف موجود روح. ما يخسر توب 32. شبعنا توب 32 صراحه. هذا المفروض يساعدك صاحبك. حلوه. يسوي؟ في تفاهم. والله هاي رفعه والله ليتني داخل تصدق. لا خليك ورا. عم يوسف يعجبني. لعن ابو الهدر. خليك ورا تكفى. روح الحين بطوله وطول لي بام. لا والله شي حاجه غيره. لا صاحبنا يعني ارفع يا ابن الناس. عم يشغل الكره. شقيتني. روح انت العب خلصني يا حبيبي. والله ودي ادش انا. العن خيرك. العن شلون شي طقها. شو صار فيك؟ ليش نقصت؟ انا نقصت قبل لا يسبونه. نقصت قبل هذا. يا حرام. اكو احد ينقص قبل هذا؟ شو صار؟ توب 32 مره ثانيه؟ ايه فيري نايس. حرام. اوه ماي جاد بنقلط. انقلت شنو؟ عاد لعبت والله لعبت مضبوط انا اللعبه. عايزت صدق. 4 سيفز 3 شوت. ليتني داخل هجوم تصدق. يب يلا 2v2. انت يدك مرافعه جباره بس انت مخلي صاحبنا بزياده. في توب 32 وناسه. ايه يلا دخلنا. يعني هب بالنهايه الحمد لله عليك الحال. توب 2 يلا روح. وانا اقول دائما وابدا وبكل حال الحمد لله على كل حال. صح ولا لا عم يوسف؟ نعم. ابيك تنتقم. ابي اليوم اخيرا اوصل بلاتينيوم ما ادري كم. وينك انت؟ حلو سيرفر جبار. انا باقي 150 يوروب. ليش يوروب احنا؟ ما ادري نسيت لا غيره. يلا ما اعرف. اول جيم خساره طبعا. ما يعرف يلعبوني بقى. شفت شلون؟ هذا سكران. ثاني محشش. الله. وانا العب منه طلع. ضيعها. اسافر. اجيب لي فوفد وخير. لا رفعتها له. الفنك تبطل شب برد على التكومي ما ادري. ليش؟ ما ادري مو شيء سيارة. لا سبقني ولا حلوة. اول جول صراحة.
يستاهل كليب ولا ما له داعي؟ ما ادري كيفك. يا سلام. ما له داعي. ما له داعي ما له داعي. عندك. لا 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 لا. هاي معود. ابا هو وشهد. بشبك على تليفوني وايد العن. وايد العن؟ نت البيت وايد العن. بالعكس انا اشوفه احسن. دير بالك يا فهد، دير بالك يا فهد، دير بالك يا فهد. هذا الشيء طلع الكره. بنج 60 يعني. ما رجعت يوروب لما دريس بس فرق 100 يعني. بس العب على بنج 300. طوشته. حرام. والله عاد خوش طقه بس كانت. مشكلة عن التليفون بشوف عن التليفوني. العنه. ما اقدر. مو نص الجيم فهد. جول. حلوه. ما اقدر نص الجيم اغيره اصلا. وشو؟ ما تصدق اقدر؟ فهد يرحم والديك ركز شوي، ترى احنا كومبتيتيف قاعدين. اوه شلخت انا. العب. سابع يوسف. رجعه. اوبا العقيدة. ابدل نت الحين. ما ادري اذا راح يشتغل بس يلا بدل نت. النتيجة 2-1 يعني مو نقول خسرانين. بس عطني دقايق. لا ولا دقائق ولا شيء. اصبر باقي دقيقتين على الجيم. نتي باقي له ربع دقيقة. رفع عليك فهود. وينك؟ روح. نعم. الله والله ما شد. هذه رفعة كانت المفروض. ضبطت. حرام شو صدها؟ لا يا فهد. لا قاعد تكفى قلت لك ببدل نت. ما اقدر ابدل نت نفس الجيم طبعا بس يعني. منو دعمني؟ اوبا. اخذ البوست. تاخذها ولا لا؟ اخذها. انت مركز عليها قمت اطلع صوت. قلت يوسف اكيد مركز فيها. روح. راح نوطي. شنو هذا؟ اقوى والله الجول. ليتس جو. فهد حسابه. عم يوسف. شنو خرجت عليك؟ لا الله حلوه. والله يتليزر. ابي البوست. شلون عندك انا؟ خذ بوست ثاني. يا معياتك الكره دير بالك. لا يا فهد. نعم والله العظيم عم يوسف حاطين لي ما حاسه ورب الكعبه حاطين
الحين كرة كانت يمك ليش ما طقيتها؟ سؤال. يبي ياخذ البوست يا الهي. لا انت قلت لي روح خذ بوست اللي قدامك. اي زين ما تشوف الكرة انت. شفتها كنت منطره حاطين لي هو ما طق عشان كذا رحت تاخذ البوست. دير بالك. جول جولك اخر واحد جول اخر فرصة يلا حرام. حرام. اللي اوفر تايم الحين. روح فيكم انا بالاوفر تايم ب 7 دقائق. دير بالك. مو بقول. الوبينج. اوه والله الاسود. نايس شوت. اوه ماي جاد والله الحظ احنا جولين. والله سويت بلوك انا. اي سويت خوش بلوك انت. اوكي لا انا عبالي هو شاتها عقبي بس هو شاتها فيني سوالي بلوك انا ارد اسوي له بلوك. اقول نايس شوت يقول لي ثانكس. جي انه اخمق. يلا بدل نتك وشقيتني بنتك انت. الو يعني فصل ورجع. من فصل ورجع؟ انت. يا كان اوكي يلا. شنو يلا انفايت. بعطيك انفايت الحين. اخ عاد سلطان تو يفتح هذا لو فاته بس قبل شوي. شيل يوروب ها؟ يس اكيد. ما ادري ايش قول هذه. عندي المعايير انا مخربانه. يرحم والديك. يه انت تسوي دبل جمب على عشان تطق الكره بس استخدم الجمب الثاني عشان اشوت انا. هذا يوروب شلونه ها؟ وين رايح انا؟ واتشك النت. شكلي بوقف سيرش. ليش؟ ها؟ مو شكلي متأكد اوقف سيرش. ليش فيك؟ ايش 4000 4000 برجع حق النت هذاك وايد ارحم. ما اعرف ذلك انت الحين. منطقي هذه. إلهي لا تهلا وايد شنو؟ ارحم هذا. يلا زين. شنو؟ ضروري بيتنا تسمع نتي. عم يوسف الفرق نعال. ليش؟ ما ادري تصدق ما مو ترسع يعني. قلت اخذ نسيت. انا مو اونلاين. لا
كنت تلعب بول شوت؟ شنو هذا؟ صوت هذا من يوسف؟ هو ايش سويت؟ الله يخسك زين. بايدي والله بايدي. كذاب اكو ايد كذي بالدنيا؟ والله العظيم. بحط كليب انا هذه. يتعصر بعد من الذين. والله والله العظيم من ايدي. قسم بالله ايدي شوف اقدر اقربه حيل بعد من المايك. يلا خلينا نشوف. شوف لحظه فيني. انت كل مره تحفر حق نفسك انت على فكره. كل مره تروح حق نفسك. شفت بالمايك. ما حسين. والله بالمايك بغني بحاجي والله ما اشوف. لا انت قاعد انت لو تعيد البث اذا راح تسمع انك انت قاعد تتكلم بنفس الوقت. لا والله العظيم. فمو متراجع فهو خلينا نمسحها خلاص بس ما حد يدري نمسحها البث كذا والله العظيم والله العظيم من ايدي ورب شي صار يعني. سمع انت سويت كليب؟ ما مسوي كليب اسوي كليب حقه. ما سويت كليب؟ انت خلصنا دخلنا لعبه. انطر بسوي كليب حقه قصدي بشوفه. يا ايش يطقونها؟ ليتني ماخذ اوكتين تصدق؟ اوتستيك. البث. يلا روح. شنو؟ رد. طيب. باخذ بوس ماركاتي. اي بعد. يا امي. اي. العنقول. ما ايش سويت انا فيكت؟ ما ايش سويت والله؟ شنو اللي اخاف؟ يقول اخاف بوت. لا وين؟ قديمه هذه قديمه. لا اللي كنت قاعد العب معاهم انا. بال تورنمنت. اغير. دير بالك وينك؟ هو وهذا دير بالك اوبا. شنو؟ باكت لوس كان عايشني. ملاعين. قالك شنو هذا؟ يا عمي اشوى ضيعها الثاني. دخت انا. كمل حلوة. ما سويت شيء انا. ايزي سلام يوسف. ما طلعت انا سكنت. واخر. لا يا فهد ايش تبي تشعر انت؟ عفستني. اصبر يا اخي. عفستني. ايش ولا شو تقول معود؟ لاك. مبروك. عطنا واحدة. روح. هنا توقع ولا لا؟ سكنها فهد. بس الدنيا وينك حشتها لان ما وضعي كان سيء. روح فهد وينك؟
ما اقدر، ما عندي بوست. ها عمي قلنا لا بس مو كذي يعني. عندك هذوي؟ والله يا عم يوسف دير بالك دير بالك دير بالك، رديتك قبل الجول. حقير قص عليك والله، وقص علي. انا ترى لا قاعد كان. ولا لاق ولا شيء، بينجك ما في شيء قاعد اشوفه. لا شوف بنتي ما في شيء. كان لاق. كان لاق. روح الكل ترى ها. ولا لا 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 روح. بقيت انا بس هذا قاعد ينط. إيه. لاق. لا يا يوسف، لا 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 ايش عم فيني؟ يوسف اخ عشان كذي خسرنا. شفت؟ كبرت تصدق. وين رحت؟ انقلب راسي لان قاعد اصعد الطوفه مو عارف الا في مين. اتس امبارسنج. يلا روح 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 دورك يبغى تجيب جول. اوكي يعني يوم ولد ايش رايك بالرفعه؟ خطيره. نايس. وصلها بعد ما ادري. ما عندي بوست. اوكي خليت بوست ولا لا؟ لا يا يا اخي. تعود عليك كره. وينك انت؟ وك رفعت رفع داخل القفر. وينك انت؟ روح. روشتها. قولك. لا نعم صعبة شوي كانت. لا صار الكل. تكفى تعال. توني من الفجر والله. حلوة باصك. حرام حاولت اطقه بالطوفة بس وايد خفيفة. دير بالك فهد، دير بالك فهد، دير بالك فهد، دير بالك فهد. يا اخي والله العظيم لاق، والله حاجي لاق بحزتها. ليش تحطون لي انه دش بالكرة؟ ليش؟ اسافة حطوا لي انه راح الجهة الثانية. انت بينجك هذا شلخنا. شكله طلع لك اسبوعين. راح زين ترى فهد بسوي لك اياه. قسم الله خلاص. يلا 20 ثانية فهد روح. اروح؟ 20 ثانية قلنا. لا يا عمي احلى شيء فيكته بحياتي. انت ايش قاعد تسوي؟ كيف فيك هذا عم يوسف؟ فيكتني والله. راح زين كتب راسي. والله العظيم عبالي بطقها. والله العظيم عبالي بطقها. صدمتني. حرام الخسارة. والله العظيم هذه فيكني. يا قلبي يا. لا تقول لي الجول الاخير كان مني بعد. كان شيء منك. ايه عاد توني قلت فلات انا. توني كنت بوصل شو يسمونه بلاتينيوم 2 حسافه. كم رانك صار؟ ديفيجن 3 الحين صرت. نواصلك ما عليك توصل. انت اللي بتوصلني يا راسك يلا. عفسنا اللعبه. بس لو
لا والله رحنا. ترى لو مو اللاج وفيكك الاخير كان فزنا. لا لو مو اللاج بس فيك الاخير صار كله من اللاج. عم يوسف في اجهزة لازم اشتريها عشان اسوي النت. تسوي اجهزة اشتريها عشان اسوي النت الايثرنت من هني للسطح. شلون بتركبه؟ انا بركب عندي كل شيء، بس يمكن يبي لك سويتش. شنو سويتش؟ ليش؟ سويتش انه مال الجسم؟ يمكن ما ادري، انا ما ادري كم بورت موجود على هذا. السويتش اللي هو مال السويتش مال لايتات جاك تشيك. شكشيك بعينك. صح يعني هو؟ لا مو هذا. وين رايح انت؟ يقول لي لاق. بكتوس. روح. مالك امل. قالك حلوه. هذا انها الفن والمهارة. يا انت ابو الفن والمهاره. ودي اسوي ستريم على 8 كيلو بس بير سكند صراحه. ايه شنو؟ 8 ميجا بتس اسف. انت كم تلبس الحين؟ 6. شنو الفرق؟ اوضح يصير. الميجا بت اللي يخليه اوضح والبت ريت. بت ريت هو بت ريت هو الميجا بت بير سكند. شلون تخليه 8 هو 3000 وما كم؟ ايه 8000 كيلو بت. 8000 كيلو بت. اوبا فهد انت ايش فيهم متكلم فجرينك؟ يا شنو هذا؟ فهد اطلع مره ثانيه. فهد يا اخي والله لا لعبوا فينا هذول. انا بالنص اللعن خيري. لا فهد. شنو هالزباله اللي صارت هذه؟ اساس مهلا ليش؟ ابتلشت فيك يا معود. لا انا عارف العب ولا انت عارف تلعب. ايش اثنيناتنا بوشناها عاد؟ اثنيناتنا صديناها سبحان الله سكناها. ما عندي بوست مشكله. فهد عندك ما عندي بوست. طلعها من اللعبه. طلع من اللعبه. ابا لا انت وينك انت؟ شوفني وينك؟ تكفى وينك؟ لحظه ما اشوفك. وينك انت؟ انا يوم شتها سووا لي بلوك سيارتي دشت بقولهم. يا شلون هذا واحد نهيجه؟ على فريق الوردي؟ يا الحكي ما يصير ممنوع. خلاص بلا يصير. كرفته كرفه روح قولك بهود احد عمي. هذا هو. شفت شلون شي وايد في فوق؟ واحد بدري وين وصلت انا عفست شلون شي شته فوق شوف ما شفت شي. حلوه. بجو والله الكيك اوف جبار. خل بوست والله. ولا شوف سرعتها. ليش؟ اوف اثنين مبهجروا. عايز يفجر فيني ابن الذين هذا. تكبر تبوشها.
والله قربنا النتيجة بكل سهولة. اي شوي معود. ايه؟ بيسوي هذا الحين؟ لا لا سفت. قلبوا النتيجة. رايح بسوي له بريدكت. الله عشان انخي. عوافي عوافي عوافي. الحمد لله ما بوشناها اليوم. اوه. نعم. حلو فهد. شو هالطقة هذه؟ جولك فهد، جولك. اي افا. تعال. روح. والله حرام. بعد شفت هيك كانت والله جول. يا ابن الذين. يا كل شوته هذول بالجول عن خيرهم. هذول محظوظين صح؟ لا والله شاتها بالجول صراحة. لا والله محظوظين يا عم يوسف. شنو؟ كل ما احنا نهجم عكسية. خلاص انا بقعد حارس وبهجم عليهم عكسية. عم خليني نقعد ورا خلهم يقولون اوكي خليني نقعد ورا. لا يا حبيبي لا قاعد نهجم احنا. والله خطة حلوة. دونت كوميت تو هارد يعني. يلا دير بالك. كذي؟ يعني نودي هناك. يا هذا قاعد لنا قاعدة. يلا عكسية. ما عكسية. وين العكسية الحين يا عمي؟ تعال اكسر. ايه شنو هذه؟ ايه هذا العكسية وبلاش. هذا العكسية قولك. خدعة. يا وجه بنش خفيف. سناية توهق. خدعة. عاد يعني ايدي سيف كانت. لا والله. مين عم يوسف؟ مين؟ يا والله انت جنك. والله وهقت مع يوسف. فيكني. اوبا يا ابن الذين والله خش يسمونه. يلا فايت. عن خيره. فوت برا بس. يا حبيبي هذوك كل شوته بالجول. ايش فينا مو قادر نحوشها. طلع. روح. انا بالحارس. انا بالجول. لا هذه مو تطلع. يوسف تعال. بعدين تعال. معك. فهد. حرام. معك الحين. انا بس بشوتها علشان ما شو اسمه. دير بالك. حلوه. قص علي. العب يا حقير. حرام فجرني والله. والله حرام. ياه حتى انا قص علي بهالحركه تبن. فيك نقلدهم خسرانين احنا. نعم. انا ادري انه هو بيسوي فيك. والله دريت. ارفع. اوبا ما توقعت صح. كلش. الله يا عمي. الو الله عليك اتحداك كذا متعمد. اتحداك. الو ها من هي؟ حرقيها زين. خلص من هذه. دش علينا قبل. يلا والله العظيم اني كنت لاهي. انت ماسك تليفون بايدك؟ اي ليش امسك تليفون كذي؟ اسافه والله. يلا فوت. ايش يوم بنجيب جول ب 20 ثانيه بس. يلا عفست الدنيا باصك. يلعن يا اخي هذول الغش. لا عمي يوسف مو صدقك. والله مو صدقك. اخ كانت ريسك. توك ريسك على قولتهم. يوسف عاد حرام جولين دشوا علينا من التليفون. قول واحد شنو؟ من التليفون. شكو. هذا شو اسمه التليفون عشان نرجع لك. لا زين فارفت. روح زين.
والله ودي العب وياه، كان العب وياه مره ثانيه صراحه، هاد فن يعني. صراحه اخر شيء اختار بس كل. ايوه راح اسوي كان. ها الله الله بعد واحد عم يوسف. طقيته بالارض. خلاص بفتك والله. يشوت عادي، ما يعرف يشوت عادي. انا بس اشوت بالارض. المشكله ما اشوف ما كنت اشوف الجول قدامي. كني لازم بعد كاميرا تصدق. الله عم يوسف بنطيح دايموند، ما بنطيح لا تقول. مش ابيك تركز. فهد بعطيك ليدر. بعطيك سبه. شوف قوم ها. نشوف اساميهم كذي عرفنا رحنا نطي. يرفعها لهم يوسف. حلوه. علي اسمه كذي. قطها بينهم ويرفعها فهد. لا حرام. دير بالك بس ضيع له ولا يسمونه. ما ادري شو اسوي. شو السالفه؟ احد عني. انا داكتك خلاص. هذا الشيء اللي طاح من فوق هذا. ما ادري. حلوه. يلا سي. يوسف يجي. ايوه دعمته على الاقل. الله على قولتك. تكفى شو بوشتها. فهد اخذ ركب على الكره. العن دشيت بالطوبه. يا انا اطقها في يا عمي ايش السالفه. فهد رفعه. قول مالك يمل شنو. اي رفع بعد شنو. وايد عليه. يخسي يا بعد. من فجرت انا. عم يوسف. الله شوف عم يوسف عندك. لا ما عندك طول بالك. عفس الدنيا. حلوه يعجبني. ما ادري معاي هذا. نعم. انطر اسكنها انا. عبالي بتقول لي فهود ليش؟ شلونك طقيتها؟ لان متوهق فيها صراحه. ما قلت لي انك كتاب. هذا من طلع؟ مرعب مالك امل يبا. وين اللي يسمونه؟ شوف قولك. شوف يلا خلينا نشوف اللي بيبها. يس هلا حلوه طلعت برا. والله كانت في البريسة جايه. قدتها عم يوسف؟ يوما حلوه فهود. دعمته الحقير وفشوه. حرام. انا هني عبالي انت بتطقها قبل. والله صديتها يا حبيبي. عبالي انت بتجي قبلها بتجي ليش انا الريد مالي كان غلط. سوري ماي باد. بس 50 كانت شوي حلوه. روح يلا بس هناك. خل بوس زين. حلوه. ادري وين رايح انا كنت. يعجبني. توهقنا. حلوه فهود. احسب الكره انت. يرفعها. حرام. حركات هذا الزفت. بوس بس انا. حلوه يوسف بالجول. عندك جول. يلا عاد كل طالع. لا تكفى لا عم يوسف تكفى لا عم يوسف. الله الجول هذا اللي تفنن.
يتفنن بيسوي لي فيك شنو يا راسه. انا جولد رجاء، ما عندي انه ينقص علي. مسكين. امشي سيده بس. الله يا عمي يوسف. انت ايش حق طقيت عالج لهالدرجه يعني؟ ما ادري، المفروض شوي تحت عشان تي دبل احسن. مو موجود ام يوسف. والله حرام والله. انت مو لو تحكى كان احنا ترانا بخير، بس ما تحكى. اسالك. لا ام يوسف العب. وابا شو هذا؟ معصب اليوم. ما شاء الله خلنا روح له روح له روح له روح له. روح. لا تخليه. حلوة. هذا جول. هذه جول. حرام ليتك ما هذا جستها. والله. اي ليت ما جسته، هو بلكها. يعني قبل فهمت؟ انا سويت. ما حد شاف. ارفع. العب. اخ حرام والله عاد فظيعه تصدق. والله. اوف. ايش كرة كذي لفت فجأة؟ اوبا. يلا هناك. لا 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 اشوي. هذا البوس هذا من الذين. دلوقتي انا من الذين اخذت البوس. انت اخذت البوس؟ متى؟ ترى بالجول فهد. حلوه. يا عمي شوف الكرة بس، طلعها يا معود. اقوى ما عندك. لا هذا مو اقوى ما عندك، هذا مو اقوى ما عندك. مو اقوى ما عندك يا فهد. والله العظيم شوف بنكي. لا اله الا الله. يعني لولا الله، من لولا الله، لولا بنك كان عندك. يا دي الاوفر تايم. البينك. شوت. والله سافر. بكمل. كمل. يعجبني. ما عندي ولا بوس بس ما عليه. هذا هي. اوه لا. يا رب. نايس. بعد وحده. اخ حسافه. واخر. شفيني. ما قادر اشطف تصدق. يوسف حلوة. اكمل. كمل روح. انا يلا روح. اخ. في احد ورا؟ دير بالك فهد. انت بروحك. كمل. روح. ما عندي بوست. حلوة. هذا البوست اللي محتاج. فهد ادعمه ماني قادر. موجود ده؟ لا. قص علي. الحق. اوف اشوه. لا تسألني شلون لحقت بدون بوست. الله. الله. عم يوسف. روح. عم يوسف. ويت. اوكي ويت. واخذ. سوري خذيت بوست. لا حقير. ثانية انا. خلي الكرة. رفعه هذا ولا شنو؟ الله يا فهد كفو. ايزي بوم. عاش. شوف لا يعني هاللعبة وي ار اون بوينت. جود جيم صراحة. يعني عقب اللعبة لازم اروح اتعشى. يلا روح تعشي. بس خليك بالكور مو تطلع. دقيقة خل سيارتك واقفة. اخ حسافة. لسه سيارتي واقفة. بشوف الفرق بالطول.
والله انت صديت 7 صدات متى؟ شوف يسمونه، شوف مين منيو. مين منيو يبين طول حتى انا صديت الطول والعرض كل شيء. صدق انا 7 صدات. اي والله. راس ار 3 خلينا نشوف. نشوف الهايلايتس. نشوف الهايلايتس. اوف والله حتى صديتها بس يابا جول. لما الجول جبته ولا العب منه يعني. طردوك برا هذا. اكشن. يا روح. قلت لك بتعشى. اخلص تعش يبا اخلص تعش. يلا باي. ايش كثر يبي لك؟ يمكن 10 دقائق. روح. عم يوسف عطوك شيء تو يسمونه بلاك ماركت. لا مو بلاك ماركت، اغنيه هذه مدري شنو. اي بس حلوه حيل يعني بلاك ماركت. اغنيه. شنو هذا؟ كان اشياء الزباله بتعشى. اخلص روح تعش يبا. ايش اخبار؟ حطوا اي تي على الاقل؟ لا والله ما حطوا اي تي للحين. متى يخلصون هذول؟ على هذا خلينا نتكلم تليفون.
Hello, everybody. Welcome back. Hopefully the sounds of nature and those birds screaming their faces off didn't scare you too much. How are you guys? So, we have some good news. First thing we're going to do now that we're on air is we get to change our graphic here because there have been some vehicles that were at the pad that are no longer at the pad. So we can officially say it is personnel clear of the pad. Boom. So that's great news. That is fantastic news. Looks like they are still attempting to go for launch today. So, yeah, this is still looking good, my friends. I'm really, really hoping that today continues to clear out. The sky is looking more blue. Let's go ahead and take a look at our roof shot here so you can get a sense of the sky is getting a little, you can see some blue. You can see some cloudage. Again, this is where we're at here from the new Mars Studio B here in South Texas. We are 5 miles pretty much on the dot, so 8 kilometers away. Basically right at the edge of the exclusion zone. So, yeah, it's getting nicer. It is 63 degrees Fahrenheit, so what is that, like 16 or something in Celsius. It's getting pretty nice. It is not too windy for once. Wind is always a problem out here. It doesn't seem to be one today. I'm feeling good about this. How are you guys feeling? Did you guys get to take a little break? As you can tell, there's still quite a bit of heat haze. Actually, take a look at our feed here with this. You'll notice that the rocket is a lot smoother and like less hazy on the top versus the bottom. And that has nothing to do with the rocket. That has all to do with atmospheric heat distortion. So our remote camera here is at a distance where that is very apparent. The top of the rocket is high enough out of most of the heat haze, and the lower portions of the atmosphere is just dirty, dirty, dirty. So, yep, that's what you're seeing there is a bunch of heat haze, and that is very bad from far away. So any of our remote or our tracking cameras from here will look terrible until it really clears the pad. They look like, do we have any of them pointing at the rocket right now? I don't think we even do we? Yeah, look at that. Yeah, that's why we're not going to use these cameras right now, because it's basically pointless. So, yeah, welcome for those of you tuning in here. Welcome to Mars Studio B. Again, this is a new studio space that I have finally got set up, and it's kind of in version 1.0 or 0.9 at this point because it's barely operational. We're kind of using the same setup that we're doing for SN8 and 9, but very soon. We have a lot of hardware on its way that's going to make this thing truly next level. When I say next level, go ahead and try to find out how to do bonded 4K encoding and tell me the options. There's basically one option. And so we're working on a full 4K workflow from endpoint to endpoint, basically. Everything in our feed will be beautiful, crisp 4K, it's really hard to stream on YouTube in 4K. Trust me. You might see things that say 4K. It's almost never, ever 4K. Just an encoder alone is typically like 10 grand. Just for the encoder, let alone all the switching and cameras and everything. So, yeah. Yeah, so sorry if people asking if it's leaning a bit. Nope, it's just a little tiny twist of our camera, our remote camera. Test 1 2. Do not panic. So, all right, let's get to some of your questions and stuff. Again, I'm very sorry that I'm going to be missing a lot of your guys' super chats, so thank you so much for those of you that do support the work I do here and want to help make it better. If you want to help make it better, there's a few ways, but one of the most fun ways you guys can help is actually by shopping around at everydayastronaut.com/shop. Go check out our web store here. Today I'm offering you guys 10% off of the F1 shirt, which I'm sure you've seen Elon wearing quite a bit. It seems like every interview he's wearing this shirt or the Aerospike shirt or the Full Flow shirt, or I don't know. He's constantly wearing them. Yeah, so if you want 10% off that or the moon lamp, is this? I can. Oh no, it's still on. It's just very bright. Okay, it is too bright in here to see it. But yeah, we have moon lamps and the F1 T-shirt for 10% off today by going to everydayastronaut.com/shop and using coupon code LaunchDay to take 10% off of the F1 shirt and the mini moon lamp or the moon lamp. And while you're at it, you can check out our full flow stage combustion cycle, all of the things, So check out our full flow collection. Yeah, so you can get little ones for little people,
tiny little humans, the tiny little human collection, the little smaller but not babies like toddlers. We have shirts of all sizes, and we even have mugs and lots of fun stuff too. So shop around. It helps me do what I do and continue to expand out and make this studio as amazing as possible and continue to make content hopefully more often than not now that we have the studio space going. So everydayastronaut.com/shop. It really, really, really helps, and get something cool for yourself or a loved one. All right. So thank you guys for tuning in. Again, hopefully we're actually within X amount of time from actually seeing this thing flying. We are seeing them attempting to fly today, so that is fantastic. Let's see here. Randall says, happy belated birthday. Thank you. My birthday present now at this point is having the studio to the point where it's actually working on launch day. That's amazing. That's, yeah, I'm quite pleased about that. I was honestly not sure. It was like, I mean, I was up until 2, and it's been working every day for 12 hours on trying to get this thing ready to go, and we're finally there. We're finally streaming for you guys. This feels really good. I was really debating whether or not we'd actually have stuff set up for you guys, but we are doing it. That makes me very happy, so thank you so much. From God's Eye Music, when Raptors gimbal, won't they damage the R vacuums? So what they're talking about there is basically the bottom of the rocket, when you're looking at it like this, will eventually have 3 large Raptor engines and 3 smaller sea level Raptor engines. Right now there's only the sea level Raptor engines in there, and they can gimbal up to 15 degrees. Well, what they'll be doing is basically the Raptor engines, the RVACs, will be just right at the edge of that 15-degree mark. So they should never come in contact. Now, the bigger risk actually with the gimbals is that if one is slow or something, the current Raptors could bang into each other. You could actually have them knocking into each other because their gimbal limit is 15 degrees. That's how much those engines can steer. That's a lot. They should be clear of the RVACs, but I'm not entirely sure. Yeah. So let's see here. This is from Vovacart. I would use the nose tip as a crammed escape pod where everyone sits at launch so it can be a powered escape at any stage of it. You know, now that I think about it, I keep thinking, well, you know, you can't have the escape pod because what if, you know, how do you re-enter Starship? I guess at that point, if you're using the escape system, you're ditching the rest of the rocket. So it doesn't matter, I guess, if you have the top of the rocket missing, right? So we have, ground vent is actually confirmed. I've only seen the compressor's not actually running. Haven't seen. Well, there is the recondenser over there. What do you guys think? It's not running. It's doing some stuff, but it's not just going full blown on it yet. So I'm gonna wait. I'm just watching that condenser over there on the right in between the black tanks. When that thing's really running and we really see some condensation, that's going to be our T-minus 35 minutes, which looks like now. So we are definitely seeing ground tanks. Here we go. 35 minutes from now puts us just shy of 2 o'clock. So something like 13:57 or so, or 56. Not sure. Just kind of winging it here, and check this out. The birds agree. Boy, do those birds agree. All right. That's a great sign. So again, the next thing we're going to be looking for is to see, right now, so they're chilling the fuel down, getting it ready to load into the rocket. So, yeah, so at this point, once they chill the fuel down, and it's up to operating temperature, or at operating temperature, we'll then see it begin to load into the vehicle. And so we'll be looking for those same condensation clouds begin to happen underneath the rocket. And that typically happens around 17 minutes. All right, so let's keep going here with all its... Tyler, I hope that we actually see this thing take off here before your break is over as well. Thanks for saying hi from a fellow Iowan. How do you weigh a Starship? You know, that's actually a great question. I don't know if at this point... So the funny thing is, at one point, Starhopper was actually sitting on scales.
they actually knew how heavy Star Hopper was because its feet were all on different scales, and they could literally measure how much it weighed. And it was a good way of knowing how much fuel is on board. But but with this, I don't know if there's still a way to weigh it or anything like that, or if they just measure things and know how much things weigh. I don't actually have the answer to that. But yeah, good question. Let's see here. This is from The Edge of Rage. How do they get Starship to the pad and then vertical since it doesn't have a strong back? That's a great question. So if you're familiar with the Falcon 9, you know that the Falcon 9 rolls out horizontally, and then they stand it upright. And once it's upright, then, obviously it can lift off because you need to be pointing end up, flaming end down in order to launch. So they use a strong back or a transporter rector to actually lift the Falcon 9 vertically. This rocket so far has never left the vertical orientation, and it likely never will. They'll roll the Super Heavy booster out on its own, take it out on the launch pad, roll Starship, the upper stage out, stack it on top of Super Heavy. The booster will never go horizontal. So just keep that in mind. Because of that, it will always be vertical. It'll stack vertical. It'll do everything vertical. If it's ever horizontal, besides when it's falling out of the sky belly first, there's really no need for it. So, all right. Let's see here. Can cylindrical fuel tanks possibly be used instead of running the running the length of the ship? Inject fuel towards the engine. Better mass ratio, more window seats. So basically, I think you're trying to say, why don't they have the fuel tanks be all cylinders like this, where they're tapering cylinders, you have fuels. That is actually being done by a company. I forget which one it is, Orbex or one of the other ones, or Able or somebody is trying to do that. And I have never actually seen that be done before. I'm curious the pros and cons. Man, we are seeing a good amount of ground take venting. That is a good sign, my friends. Looks like things are working. So again, we should see... We're waiting now. We're about probably 10 to 12 minutes away from hopefully seeing some ground tanks swelling underneath of Starship. That is great. So those of you asking what time, we are maybe within about 30 minutes. I think this thing should take off right before 2 o'clock Central. So, I love this. But yeah, as far as that, Claude, we have talked about that again on the podcast that I do called Our Ludicrous Future. Give that a watch, give that a listen. We've talked about doing cylindrical tanks. I think the mass ratio thing isn't necessarily as helpful as you might think. Because you don't want it's complicated. I don't actually know the exact answers to that. So, from Danny, watching from the UK, making the missus and the in-laws watch this on their TV. Consider it hijacked to the moon. That's awesome. Well, thank you for tuning in, United Kingdom, and hopefully we see a beautiful launch today. I'm feeling pretty good about it. How are you guys feeling? Do you guys think this is actually going to happen today in the next half hour? I definitely want to believe. I want to believe it's going to happen. Thank you very much, Shane O'Sullivan. I appreciate that. Am I remembering to stay hydrated? Yes, Julian, I actually have drank quite a bit of water today, so don't you worry. Let's see. Dan Kennedy, that's a great idea. I can definitely do that in Discord right now. But we do want to do an app someday, so we can get notifications, specific notifications that we'd only bug you with, we're going live, or we're about this far away from something. Give us some time. That is something we want to do. So, yeah. I can't tell if the rocket skirt has clouds or if that's just atmospheric distortion. I think that's still atmospheric distortion at this point, guys. All right, let's keep going. Thank you so much from Quiet Storm. How's it going? Nice to see you again, and thanks for saying hi. We're working on it. Again, we're trying to make the best quality content possible. We are working really, really, really hard on making this
the highest quality stream we can possibly muster. So stay tuned, my friends. From Caitlin, hey, love the new studio. Hope you're going well with everyone. Hopefully we'll see this thing land today. So, yes, friendly reminder, we're hoping that this thing does land today. So the flight profile, for those of you tuning in that might not be familiar with what we're looking at, this is just a test rocket. This is not a rocket there's no one on it. It's a test prototype to try and practice how they're going to be landing this rocket. Now, landing a rocket is a relatively new thing, I guess, as far as recovering a rocket using its own engines to land. SpaceX kind of pioneered that more or less. December 21st, 2015 was the first time they propulsively landed an orbital class rocket for their Falcon 9. Since then, they've made it look almost easy, landing 70-something rockets at this point. So they're getting really good at it. But this rocket's taking things up the next level. This is a lot bigger, first off. This is 9 meters wide, 30 feet wide. It's 50 meters tall, so about 165 feet tall. Giant stainless steel rocket with 3 of the world's most advanced rocket engines, the full flow stage combustion cycle Raptor engine. And it's extremely efficient, uses liquid methane, liquid oxygen. And for now, because it's going to be trying out this new landing maneuver, they're just practicing that. That's like the most important thing for them to be able to nail down is this landing maneuver. So today we're going to see them fly up to a high altitude. We still don't know if it's going to be 10 or 12 kilometers or somewhere around there, probably 10 or 12 or 12 and a half. And then it'll hover up there at its apogee, burn off fuel, dump some oxygen, get light, and then tip over and fall down belly first. So once it's falling, it's going to be, that's the crazy part where it's skydiving basically. It's literally falling on its belly, something that no other rocket has done, at least intentionally. And it controls itself using those flaps, those air brakes, or ailerons, to maintain orientation as it's falling. So it kind of does this, and then right at the last minute, only about 550 meters off the ground or so, it's going to light all three of its Raptor engines. Assuming they all 3 light up well, they'll shut down 1. But just in case one doesn't light, they're lighting up 3 because they do need 2 engines running to do that flip maneuver. So today we will see them initiate 3 engines lighting for that flip. As soon as they're all 3 running, they will choose the best 2. The optimal is having the 2 on the bottom light. If there's something wrong with one of those, they'll continue. They'll just choose the best. The computer will choose the best 2 engines running completely autonomously and like instantly, because the computer can do that a lot faster than someone being like, oh, slightly lower pressure. Let's turn that one off. And so, yeah, that's what we're. So it's going to do that. It's going to do the flip to the belly flap to flipping maneuver, slightly over rotate while still on 2 engines, and then straighten itself out and go down to a single engine to land on. That is the plan. Hang on, guys. Discord, remember. Friendly reminder, please don't at me with anything that is false. I haven't seen anything from Elon, so please do not do that. All right, so thank you so much. I'm not Canadian. I'm an Iowan. Iowa is almost Canada, but not quite. But hopefully we do see a successful landing today. Thank you so much, JR. All right. Thank you so much from Dan. Somebody needs to go poke it with a stick, says David. How's it going, David? Let's see. Katie, hello, and thank you for watching with Francis. I really appreciate you guys hanging out. Yeah, I really, really appreciate that. Why no ailerons instead of grid fins on Super Heavy? Would be nice to see return to launch site while gliding back wingsuit style. So I question that same thing. I think it's just simply the booster doesn't need to bleed off as much velocity and doesn't need to do orbital reentry, so it doesn't need to worry about having a high glide ratio or anything like that. Doesn't have nearly as high peak temperatures. And the grid fins work. It has a lot longer fuselage, so you can use the grid fins to actually create some lifting force off the fuselage. So you can pitch it down and create some extra lift and literally fly the booster without the use of the ailerons. It would probably be more mass efficient at some point to try and land it horizontally. But then again, it's also so much more tail heavy with so many more engines. It'll eventually have over 24 Raptor engines. I don't know if it makes sense to even remotely try and land that way. I just don't know if it would ever be able to go belly flop. I think they
because of the center mass being so low, they probably have to do grid fins on top and go and go engines first. So, yeah. All right. So, yeah, that's true. So Parker7 in Discord reminds us that new Glenn's first stage will have strakes, basically, strakes along the side of the booster to help it increase its glide ratio. And so it actually can basically fly and use the atmosphere more and more to its advantage. So, oh, yes, we are definitely seeing ground venting. Okay, we are within 17 minutes. I'm going to move ours up about 4 minutes. Rocket was venting, yes. I need to pay a little more attention. We are... Okay, Ryan, let's go ahead and start recording on everything. This is good, guys. I'm going to tweet this, that we are seeing the rocket vent. This is awesome. All right, find me on Twitter, guys, at Earthday Astronaut. Retweet. Help us get more people in here to witness history. This might be the day they stick the landing. This could be the beginning of a new era of human spaceflight. So, or not human spaceflight. Sorry, not human spaceflight. Of humans' ability to fly things into space eventually. Yeah, sorry. Reminder, there is no one on this rocket. This is a test prototype. There's nothing even in it. There's literally no cargo, no payload or anything. It's just an empty rocket. And they're just working, not empty. They're, as of right now, beginning to load it with fuel. And that is fantastic. So the next thing we're waiting to see, we should start to see some, a little puffs of gas and stuff in the upper tanks as well. That would definitely be a good sign that things are all looking normal, as we like to say around here. Let's see. This is Adam Lee. Do you think SpaceX will look into weather manipulation like it's been proven with clouds for planetary needs and later used for other planets like Mars to improve its atmosphere? Dang, that is well outside of my wheelhouse, to be perfectly honest. I have no idea if SpaceX would want to use any kind of weather manipulation. That seems like a little bit of an evil genius type of thing to do. Maybe on Mars or something. You know, when you're terraforming Mars, to be able to terraform Mars, there's a lot of work that's going to have to be done in order to actually make that physically possible. To actually give it any kind of atmosphere, any ability to sustain life will take a lot of work. You will have to do weather manipulation and a lot of manipulation of a lot of things. So I can't speak to that, of whether or not we will see them do weather manipulation. I think that'll have to be a science that has to be really, really, really well understood before we even begin to really use it at any length. Hold on here real quick. I'm going to help Ryan. Are you trying to find that last one? Okay, cool. Okay, let me know if you need help. Were you able to get all the other ones rolling, though? Sweet. And we'll have to manually do the ones on the Cool. A spreadsheet is open somewhere in that list of tabs. Good luck. Okay, let's... well, thank you very much. From Ambicado, I appreciate that. Thanks for the support and shopping around. All right, this is from Musical Wolves. Watched old VHS tapes and remembered I was Gus the dog from Mars Vacation playback when I was in elementary school more than 20 years ago. Hey, it looks like you're all ready to go to Mars. That's awesome. Thank you very much, Musical Wolves. Thank you for saying hi. Well, thank you so much, William. Again, for those of you that aren't familiar with what I do, normally the streaming stuff is fun, and I like streaming. I'm here because I'm obsessed, and I have to see these things do their thing. As you can tell now with Studio B, like, we are in this. But I really like to make videos. I like to make in-depth, hardcore videos that will break down things for you guys so you can understand them. The video I'm working on at this moment, as soon as this thing goes off, I'm hopefully going to be able to get back to working on it. It's the belly flop to tail down landing maneuver. Why do they do that? You know, why are they doing the belly flop to tail down landing maneuver? Yeah, it's crazy. There's a lot of important reasons, and again, the actual reason is the answer is simple.
the lower your terminal velocity, the less fuel you need to land, the more higher the performance and higher payload capability you have to put things into orbit. In order to understand that sentence, we're going to be teaching you about terminal velocity. We're going to be teaching you about gravity drag / gravity loss, engine throttling, thrust to weight ratio. It'll be an awesome video. I promise you guys will learn a good amount. So stay tuned for that. That should be coming out hopefully relatively soon in the next week or two. It's a long one. It's 40 minutes. But there's a lot to cover and a lot of good animations that will help you understand how this stuff works and why they're doing this crazy landing maneuver and why it's worth it, because those two things seem kind of conflicting at times. So also remember, if you guys are looking for answers on Starship, a lot of the questions that I see here today were answered in my complete guide to Starship. So after this, or if this scrubs or anything, click that. Go ahead and watch that. It is 1 hour of Starship goodness. And is everything okay? Oh. We lost this. Oh, yeah, Ryan unplugged it. Yeah. Yeah, so that is 1 hour of Starship goodness, my friends. So so give that a watch, give it a listen, and hopefully you'll learn something there that helps you appreciate this stuff. Because that's the whole point of my job, is to teach you. I think the best way to get excited, the best way to really understand this stuff is just simply to learn some of the fun little facts, some of the basics, some of the reasoning behind these, the engineering decisions that these people get to go through. The aerospace engineers get to choose why they're doing all these little things constantly. Yeah, so hopefully that answers that question, guys. And, well, we are seeing a good amount of venting underneath the rocket. That is awesome. So the next thing we're going to be looking for is the tri-vent. That should be happening any minute. We should start to see some fuel leaking out, basically. Not fuel, but it's gaseous oxygen. Will be kind of pouring out what looks like between the flaps. And also on the left of the flaps. So we're paying attention to that. So thank you very much, George. Travis, we're almost entirely Blackmagic and Z-cams. We're running Blackmagic. We're working on the new studio setup. We'll have a ton of Blackmagic. We'll have like 5 studio 4Ks in-house. We will also be running an Ursa G2 and also the 12K as well. We have to figure out exactly what we're going to be doing with that, but that's going to be a pretty awesome camera to have here. As well as an 8K switcher, a lot of Terranex, not the Teradek, but the Terranex that can do some painting for us live and make everything look really, really, really good. It's going to be awesome. It's going to be we're going to be able to produce, frankly, we might be able to produce a better, without, sans the cameras on the rocket, of course, we'll actually be able to produce as good of quality of live stream as SpaceX. That is the goal, is to literally, I mean, we're using the same type of gear they are. And hopefully we'll be able to provide a little bit more interaction. Obviously, SpaceX isn't here answering questions directly. So that's where I try to come in to help you guys understand what's going on and bring this to you. Another reminder, too, if you guys are watching this and, you know, when I go outside, we're going to go outside as we get closer, probably once we start to see the tri-venting. When we do get closer to that happening, I will probably be loud. I'll try and mix myself to not be stupid loud, but once if you're annoyed with me talking over the launch and trying to explain things as they happen, we will be posting all of our footage. We record in 4K. Most of our cameras are 4K, 120 frames a second. We'll be posting tasty slow-mo with clean audio and real-time recuts as soon as possible. It takes us a little while to pull all the gigabytes and gigabytes and gigs. It's about a half a terabyte actually each launch, and we try to we'll try to edit that as quickly as we can. So if you don't want to hear me talking over the launch, which I'm sorry I can't help it, spoiler alert, then that's the best way to do it. Would just be to wait a couple days and you'll see our glorious footage with phenomenal audio. We have a lot of channels recording audio, and it's going to be awesome. So, all right. So from Gunter, what does SpaceX promise? Themselves from the heat shield on SN10 as it won't. Basically, why are they doing the heat shield on SN10 as it won't exit into the atmosphere? They can still learn a lot, because don't forget the heat shields are attached to a vehicle that is cryogenically filled, right? So there's different expansions, and as even though they're just falling from suborbital velocities, the heat shields will experience a different expansion than the metal, so they can start to see, does the heat shield stay on there?
So the more heat shields they put on there, you know, the more confident they get, the more and more that stuff matters. So, yeah, so they're really, really making it work. So they have to test it out. Let's see here. Joel, thank you so much. We think we're within about 10 minutes, although we have not seen anything from the tri-vent, but I have been wrong before. So I'm الو عموز موجود؟ man, I'm going to have to go now. Let's see here. Pointy end left, flamey end right when? So that happens about 4 minutes after launch. So hopefully we see that happen about 4 minutes after launch. I'm going to try and remember to actually hit the clock this time. I totally forgot to last time. I think I'm just going to have to carry my laptop out to the deck and hit that with you guys. So, yeah, we will see. We'll see what happens. All right, we're getting close. I still have not seen any tri-venting, so I'm curious if we are. Yeah. I might get ready to take this outside for you guys. So I'm gonna take a quick little mini break, set this up outside, and we'll see where we're at. And hopefully by the time I come back and ready to go, we see some tri-venting, and we'll be within 10 minutes for sure. So get ready, my friends. I'll be right back. So I do need to update you guys. We still are not, I haven't gone outside yet because we still have not seen any tri-venting, which normally takes place sometime around 12 minutes. We have not seen any of that. All right, so is that confirmed? I'm seeing people say 12:14. That honestly sounds about right to me. All right. Or not 12, 2:14, I mean. Here we go. Oh, I messed that up. It'd be 3:14, my bad. Is that right? Yeah, it's almost, no. Okay, here we go. All right, we're about 25 minutes out. Puff from the top vent, that's good. Do we have plenty of room on the cards that we're not worried about the extra little bit? Okay. Okay, guys. It is actually maybe sort of hopefully happening. So yeah, the big vent is good. The big vent should have started happening almost right away after the ground clouds. So hopefully the next thing we're going to be waiting on is the tri-vent, and that should be happening around 12 minutes. So in about 12 minutes from now, we hopefully should see... wait, that's...
فهود؟ اه كنت اتكلم بالتليفون، كنت معود نعفست. والله ايش كان تليفون على كثر. سو بعد. ترى ايش صوتي قاعد يطلع هني؟ شنو؟ دقيقة. ماكو. واحد مسكين لاعب سلة عم يوسف على بن قط وما ادري ايش اسمه شنو معصب. زين حذف الكرة بالارض ورد طقت بوجهه. عشان انا العب روكت ليج وهو عصبت. يلا بنلعب باقي 24 دقيقة يطير صاروخ. يلا يمدينا جيمين. ننطر والصاروخ يطير. اذا صاروخ بيطير بث. ايش بث؟ عمي يوسف نعم. لو اجيب لي جهاز ثاني ابث فيه ابث اعلى بتريت واعلى ام بي بي اس. ما تصدق ولا بدي لا، بث ولا انا ما على قدرت. 8 ايش يسمونه. يا اخي شنو حبيب ليش؟ هذا الانسان هذا. شو دشينا احنا لعبه، ايش السالفه؟ دشينا مو جاهز انا. لعبة. فهو دير بالك. مو جاهز؟ يا انا ال 50 50 عندي العال تصدق. اول مرة تقول 50 في حياتك شلون تعرف؟ شنو؟ ما قلت انت توك شنو ايش قاعد تسوي انت؟ يبا انت قاعد تدعم هذا، خذ منك الكره خلص ريال. تعرف شنو يعني 50 50؟ الاثنين مع بعض. Let's see. This is from Timothy Reed. What about الحق القص علي. DCX using propulsion to land in 1995? So the reason that I have to دير بالك. يعجبني. ابي اطفي الصوت هذا قرقني هذا قاعد يتكلم. Propulsively landing has been happening. حلوه عجيب الجول صراحه. Too. I mean, they weren't the first ones. شكور ما قصرت على الجول. صار فهمت شوف؟ قول له ثانكس. قص علي. لو قطع فوق صاحبه. قص على صاحبي بعد. حلو فهود قص علي بعد. رحنا بطي. انا ما قص علي، انا قصيت على نفسي. سويت فينا انت معود. عم يوسف عسى ما ايش فيك انت؟ صاروخ عندي 700 واحد يبي يلعب معايا منقص. كذاب. شلون دريت؟ بس ما عندك صاحب انت. عندي ولد خالاتي. إيه؟ حقير. حقني هذا. اهدر بالك. حلوه ما تطوف عليه. مو اقوى الجول. ما تطوف عليه. والله بغدش جول والله حسابه. فهد جايتك رفعه بتكال. حلوه قويه الرفعه. مو قويه لا والله. ما عندي بوست. الله ما عندي بوست. باخذ بوسته وكذا. وعندهم يوسف. تعال عم يوسف كمل ولا مستحيل؟ روح شوفها عم يوسف. شنو هذا؟ وينك انت؟ معقولة يا اخي. مش والله تدش الكرة هذه. لا تفكر لا تفكر ركز خليني بجولي بعدين نتكلم على كيفك. شوف فهد. اسافه. ما حد بالجول. ما يلعن خيره شو طقها. زين قام دور جول. عم يوسف مو صح انت تحب تلعب دوتا؟ معناته انك لعيب بليج اوف ليجندز. ما ولا مرة لعبت ليج اوف ليجندز. دوتا ادري بس ليش يعني بلعب ليج اوف ليجندز؟ انا متاكد اني اقدر العبها يعني 1000% يعني يمكن رانك يصير جراند شامبيون. ايش دعوه مو هالدرجه انا اعرف العب ترى. فهد ولا غيره.
ادعمني. انت ليش عندي؟ انت ليش قاعد ترفع؟ ما قاعد ارفع لك انت. انت شفت تكمل. هاي على خيري. يجزب. صح بصوتها. عم يوزع على خيري. فات بقى دقيقة ونص. لا. لازم نجيب 3 اقوال دقيقة ونص شلون ما ادري. قولك وينك؟ انت وينك؟ انت وايد متراجع شو؟ لا ما عندي بوست، كنت موجود بس ما عندي بوست. بعد اول ما عندي بوست. يعني والله اذا خذ البوست اللي يلعن اصلا. وينك؟ ها؟ نعم الله. والله ما نشوفه. كمل ماكو احد بالجول روح بسرعة شوت. تلفت اعصابي. بغيت تطلع. حلوة. ليش ما اعطوني اسيست؟ انا اعطيتك باص. اتوقع يمكن يقلبها. والله سويناها من قبل دقيقة ممكن تجي فيها جولين. دقيقة يجي. بس شو بالك؟ احنا هل تتوقع؟ لا هاك. شادي. توهقت انا بعد عفست بعطيك اياه وانا قادر. روح بسرعة عشان تخدعهم تجيب جول. العن. وفات نص الملعب. فظيعة انا بعيد كنت. انا كنت مشكلة انت ما تتكلم. عبالي ما يعني ماني جاهز كلش ماني جاهز. تبي اقول لك برفع. ايه هايل. انا ادري مو قصدي ارفع بس يلا ما علي. والله قاصدها رفعت. يعطيك فايب من هالجهة تبي اقول جول. ما ادري. حلوة طيرة عني. خلا قولك يعجبني الجول. العن يلعن الكرة اللي والله تدش جول هذه. اوه ماي جاد. حرام. شكل بيتش. من اللي قال كذي؟ اتش مو اتش نيسة. نزلت انا. جود. عاد والله لعبنا زين يعني مو سيء حيل صراحة بس. نعم انت عم يوسف شلون وصلت؟ اي صح ما عليك عم يوسف الجيم اول جيم. شكلي بنزل جولد انا. لا ما عليك انت لازم تثق فيني لانه هذا المشكلة انا ما اثق فيك. شفت؟ عشان كذي قاعد اخسر. يعني انا رايح اشوت الكرة تسوي لي 50-50 لين دش جول غصب. دش جول علينا. ما اعرف اشوت الكرة بجول. لا ما اقولها. عم يوسف والله العظيم احنا في شيء بس يعني من اول ما بدينا نلعب روكت ليج ليومك هذا احنا نسويها ويدش جول علينا منها. شنو؟ لما الكرة تصير علينا بالطافة اي انا بشوتها وانت بتشوتها ويصير 50-50 وتدش علينا جول. قطعتني هذه. ما حد يقول منو بياخذها. الو. ايش فيكم؟ يبوها عندي. يلا اختي يلا باي. شنو؟ موجود. دخلت جيم؟ دخلنا جيم. عم يوسف. نعم. الحين انا بثي كل شيء مضبوط الا الصوت الا البينك. بثك مضبوط الا البينك شلون يعني انا كل شيء مضبوط بينك الا النت خايس صح؟ يعني فيني انا صدق والله. يعني عادة لما انت تضبط نت شي ابث. ما عندي. ايه تقدر تبث اتوقع ما ادري والله.
قولك الزاوية اللي هناك. كبير. حلوة. والله عاد جبتها رايت. شوف انت ايش فيك انت امك انت تويته؟ ما ينسى. ها عيل ليش ما سويتي واجبك؟ سويتها. ايش سويتي؟ بس I did like the language arts. اي يلا وينه؟ إيه. شو اللي ما سويتي الحين؟ ها؟ شو اللي ما سويتي؟ The math, I need to finish it. There's a quiz and I asked Mama to help me with some answers. وينه يلا؟ I cannot find. It's a quiz. وينه؟ On the computer. كمبيوتر؟ Computer. تعال سوي مني. Okay. But there is no save changes there. ما في save changes. سوي مرة ثانية عيل. Fine. All of my hard work into a waste. Wait, why did I think of putting wood now? What? تويته. Sorry. What? تبي تحط روبلوكس؟ تبي تحط روبلوكس تقول له سوي الواجب تحط روبلوكس. اسفة. بابا. توته شغل الواجب بس فكيني. عمي ترى تويتر دخلت علينا جولين. شقتني تويته شقتني. سويت. باقي سايلنت. هي مو تويتر كل ما جات بيتنا تستحي ايش صار فيها؟ ما تستحي. شو سويت؟ خلصي واجبك يلا. يا عمي شنو هذول؟ شلحوني. وشها. قولك واحد اخذت من البوست. خذ مني البوست. لا سكنها يوسف علشان شوت. ايه يلا. شنو هذه؟ هذا 7 يلا 7 تايمز شنو؟ يصير 14. 7 is 14. اي شنو يصير 4 تايمز 7 يصير 14. ما ادري I tried my best. انت مو حافظه الجدول ضبط. 1 times 7 is 7. توته. And if I do this times 7 is the other thing. زين كاونت. Count 7 بلس 7. 7 plus 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. You son of a. لحظه لون. طق الانجليزي فوق. هذا؟ لا يوسف. اللي فوق. ما عندي بوست. حطي اي بي سي. اكس 2. سفت فهد قولك. اوف حلوه. شفت الشوت؟ اعطيني هذا فكيني. سويتيها؟ الرفع مين شوف الرفع. بعد يلا شنو باقي؟ لا سويتها. 6 times what يصير 36. keep counting لا تكفى. by 6 قسم بالله مو يلا. مصدق. ولا يبي ورقه وقلم. ما ادري I don't know how to count by 6. الحين روح يبي ورقه وقلم. عمي يوسف تويتر قريت كم؟ 3. لا مو مصدق ما تعرف 6 تايمز 1؟ لا 6 times what قاعد يقول لها. بس ما تعرف يعني 7. لا تفكر بالرياضيات ترى تخسر بسرعه. طقك عجب مخك ما نبي جري. قولك حلوه حسافه حلوه. اروح ولا انت؟ لا طق الزفت. طفها بالجول. ايش هو؟ وتاخذني اكثر من شوته. بالجول. العب جولك. اخ اوه جاي ليزر. مش عزوز لما يرجع يوكي زين راح يلعب معانا. شنو؟ يلا فهد روح فهد خلصني. حلوه. اخ
انت نعم. فجرت؟ اوه هذا هو اللي رفع لك يا فهود. فهد رفعه. يلا ايش صارت؟ عفس الدنيا هذا. شفت برا حرام. بعد ما صفيته تكبر وحطيت ميوت بالبث. لا اعطيت ميوت بالله. شوف يمك ولا لا؟ لا الحين. الحين يمك يعني. يلا عندي 45 ثانية نجيب جول. 45 ثانية؟ اسقط. الله اكبر. زاوية 90. كلب يا جماعة كلب. يلعن يومك. عند هذا قاصده صدق صدق. انت؟ كلب والله ما العب بسوي كلب. والله انت بينجك شنو هذا؟ يعني قاعد اسوي كلب بس تخيل. دير بالك. مسخرة. اي تعال. أوه. الله. هاي. والله فزنا. كم باقي 7 دقائق. اوكي بس خلاص وقف هون ها. يلا سوي groups of 6 يلا. Okay. How many group of 6 to get 36? شوي. اوف شوي. سكر والله. يلا خلاص فهمت ها؟ مو انت ايش تبين انت؟ ابي اشوف هذا ديفيجن اب. انا عيست ورا ديفيجن اب. مو راضيين يحطون بلاتينيوم 2. يلا اخر جيم. لا فهود باقي 7 دقائق على هذا. ايش بتسوي يعني؟ على الصاروخ. شوف صاروخ مهم حيل؟ شوف اهم منك. شنو اشوف؟ شوف بس ما يبين. زعم يوسف ما تعلي صوتي بس. اعلي صوتي انا بالبث؟ ليش فيني؟ صوتي انا عادي صوتك مزعج اصلا. ما يبين. شوف الكليب اللي تو سويته اللي اسمه واو. انزين صبر شوي بس خلنا نحطه لايف. شنو هذا؟ انت بتشوف لايف ولا طاف؟ نشوف باقي شنو؟ 7 شنو دقائق وطير الصاروخ ها؟ صدق ولا بس لنا؟ شنو بس لنا؟ اتوقع من امريكا طار صح؟ ايوه امريكا طاشم كيفك انت؟ اللايف ستريم فرق بيننا هذا وبين مو اللايف 6 ستريم. حبيبتي، هذا مو 6. This is not 6. لا 1 2 3 6. انت طنق. إيه. اي تقول لي It's the same thing. صدق؟ Yeah, صدق. You didn't know? غلط. not the same thing. عمي يوسف لا عادي. It's the same thing. لا خلينا نقول ما ادري شنو times 6 is 36. يلا If خلينا. we turn it around, it's still the same thing. اي بس مو لما تسوي لك كذي. انا 6 قلت لك جروبس اوف 6. سوي جروبس اوف 6. فهذا الحين هذه واحده طيح هني 1 دوت. اوكي يلا عديهم هذول كم صاروا؟ 5 10 15 20 25 40. 25 40. 25 30. اي بعدين بعدين ما ادري. غلط. جروبس اوف 6. بس هذا 6. يلا عديهم. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 For the world, there is 22 no 23 one on this. 24 25 26 They're 27 just trying to 28 figure this 29 stuff out 30 at this point. So, 31 32 33 yeah, we again are within about 4 34 minutes or 35 so of. سو 6 تايمز شنو؟ 6. هالاشياء هذه لازم تحفظينها توتا ها؟ مو تقعد تعدين. Okay, go ahead and pull up. يلا our, next continue. خلصنا. شنو خلصنا؟ قول كونتينيو. Roof camera. continue. خلصتيهم كلهم؟ إيه. وين؟ شوف 2 times 6 is 12. صدق والله؟ Oh, و17 question وين؟ 17. Oh, sorry. خلينا نشوف متأكد لحظة. 4 2 equals 8. شنو هذا؟ N number multiplied by 1 equals 1. False.
باي 0 equals 0. Second, guys. صح؟ طيب يوسف مو كل شيء مو كل شيء تايمز 1 ايكولز 1. هذه غلط يعني كاتبين ترو ولا فولس. هذا فولس. يعني يوسف حلها بعد. إيه؟ سويتيها هذه؟ إيه؟ 10 times 5 is 50. 1 times 5 is not. لا ما سويتها هذه. هذا؟ Okay. 16 24 We 50 are now into our 37. RoboCam for you guys, so we'll actually be able to do some tracking from this camera. اوكي 4 times 4 كم؟ 4 times 4? Are you guys ready for this? لا 4 times 4 سهلة. يلا فاين يلا جو. Guys, عمي يوسف ليش بنتك كذي ما تعرف شيء بالماث؟ 16. all right, so ها عمي يوسف؟ طيب وجهي sorry, I can't really do much about ادري the عنها ايوه. لا تعرف بس انها صغيرة. down shot of me. روح كونتينيو. خلصنا؟ بس الحين صغيرة تقول لي؟ Response 5, response 26, response 18, response. لا 9 times 3 We're كم؟ waiting for now 9 is times those 3, try venting to stop. That will be, and actually, امبارح سويتها response 26. اي كم؟ 9 times 3 كم؟ 9 times 3 is 26. 26 طلع بعينك. ها؟ 9 times 3 كم؟ and also we have the SpaceX stream. Guys, I definitely encourage you to have multiple streams pulled 27. open. Grab all your things. قول له 27 فوكي. Get your kids, get your wife, لا هي لازم and تشتغل. go ahead and pull up everything from SpaceX to us, NASA spaceflight, ليش Lab ما تعرف Padre, ماث؟ all the people streaming. We are خلينا تفهم جدول 2 الضرب minutes, عشان 50 seconds. لازم تحفظها. Man, this is it, my friends. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, They are going 25, for it today. They are going for 27. it. Oh. All right. So again, Okay. right around. So yeah. So those Well, reminders. Don't worry if it blows up. and then all There's the no way one on down it. to Everyone's outside of the exclusion zone. 70. Totally safe there. It is a prototype rocket. There's no payload on it. It's not going to orbit. It's literally just going to go up to about 10 to 12,000 meters. So about 35. عمي يوسف انت اليوم ليش ما Uh, يتبيتنا it'll الكلية؟ hover for a little bit at ليش يو؟ تجوا turn off its engines and بس land كذي fall يوم. on its belly. It's going to basically skydive. عمي out of جاسم the عمي sky. محمد جو اليوم. When it does that, then عمي جاسم عمي محمد وابوي منو بقى انت وعمي ناصر؟ عمي ناصر مالك امل يبيتنا؟ is that we hope بقى right at انت. the last second at about 500 meters above ground, it'll do its flip to landing maneuver and come down tail first and try and land يلا on قول its سمت. on شو نسوي its سمت؟ belly. فinish Or قول. not on its belly. Yeah, قول Please finish. not on its belly. I hope I Land يلا back بسم on its الله. little landing legs that are currently tucked up يلا. inside the square of the vehicle. So we're about يلا. a يلا minute and 40 نبدي. seconds. So شنو نبدي؟ لا تبدي شيء قاعد باقي دقيقة. شو بثي؟ again, thank you for all those. يلا بقى ما donating right now بوزر and روحي just بس الحين chatting. I انت. really do appreciate يا it. قلم. اسمه We're جيم. gonna be focused in here on the launch, كذاب. and hopefully we'll be able to provide really good coverage for you guys with tracking all the way up top. اوت. Um, مشكورة. ready. I'm gonna make sure I've got. قول حق ماما خلصت الواجب ها؟ If we see it launch, we gotta hit مو that, واجب، and that'll give us كويز. a proper. اللي هو. يلا يا Okay, صاروخ. guys, we're about a minute away. كم دقيقة باقي له؟ Hope you guys are ready. الحين بتطير Hope your المفروض. hearts are prepared. And again, too, friendly reminder: if you are watching this in ما the أنت هو future, and you're يقول like, لك. why is this guy yelling? So, first off, sorry, not sorry. But second off, I will be posting probably in a few days a clean version that has clean audio that's remote from here, really clean, crisp audio, totally fresh 4K without. يلا ما my بقي face, شيء ما بقي شيء. and تقدر it's تضبطونها ولا ما slow-mo, يضبطونها؟ 4K 120. So if you شو watch الحركة أصلاً؟ all of this without me yapping about. يطير وينزل بحركة مدري شلون وهذا يطيح على بطنه. شفنا آخر مرة طاح على ليش وجهه. اخر واحدة اللي انفجرت؟ أيوة. We're about 30 seconds away. Hopefully we see SN10 launch today. Hopefully we see it land and stick the landing, which will usher in بس هو ما في ناس a داخلها big يعني. milestone for the Starship. قاعد program. يجربون بس قاعد يجربون. Ensure this program continues to succeed as planned. All right, guys. ليش ما here we go. تشتري المايك ماله؟ توت. شنو المايك ماله؟ توتة. كان في توتة. يلا اوت وطار. Engine ignition. اوف ما طار. I think it's an abort. It's an abort. ايش صار؟ ابورت. شنو ابورت؟ سوى فنتنج بلحظتها. الغيوم هذا اللي بالنص. Drops are cheaper than booms. شو ما فهمت يعني. ليش صار؟ Sounds cool. طلع كل الغاز اللي فيه عاد كلش يوم بدأ. سبحان الله. شنو صار يا ولد؟
شنو؟ شنو صار؟ كان بيشتغل وهو اشتغل انزين الظاهر شاف انه في شيء غلط الكمبيوتر اللي داخل. ها؟ وات؟ شاف انه شيء، اول ما اشوف شيء غلط على طول يسوي الفنتنج. الفنتنج اللي يعني انه يكنسل صح؟ ايه شفت؟ لا الفنتنج اللي هو الغيم اللي قاعد يطلع من نص الدخان، هذا قاعد يطلع من ما نص يسوي بالحياة؟ هذا البنزين اللي داخل، الميثين. ميثين ولا الليكويد اكسجين ما ادري والله. عشان ما يطير يعني؟ لا لانه مضغوط حيل فيطلعه كله. يعني بيطير اليوم. لا شكله ما راح يطير. صح؟ شكله ما راح يطير لا. It just so happens that we're within public eyesight of these events, and we get to see when they don't go right, and we get to see when things يلا get scrubbed. ادخل اسوي سيرش. يلا ادخل سوي We don't سيرش. really have anything to compare to. Yes, the Raptor is extremely advanced. Yes, the Raptor is extremely fickle and new at this point, but they're working the kinks out, and they'll continue to do so. I have the absolute most faith, having seen SpaceX do so many things that were impossible. Let's listen in here quick. Hang on. قولي دخلنا جيم عمل اوكي؟ يلا ناطر انا اشتغل. صلوفش داز لاعب انفايت انا مسكين. يلا دخلنا فوائد. حسافة. شو اللي بدينا؟ اذا بدينا يعني. بدينا جد بدينا. ها؟ توني رجع الله! لا مسخرة حرام. كذا كذي بيك اب جروبس. نو. بيك اب جروب ما حد يكتب ايقات التقديسات. اوبا لا احنا بيك اب جروب عم يوسف سرين. شلون طقها؟ عم يوسف روكت ليج ما يسمونه بيك اب جروب. يسمونه راندوم. اللي بعد بس راندوم يعني. دير بالك. راندوم. كمل. خلص بوستي المفروض انا شوتها اول شيء، بس في احد شاتها بدالي. اوه لا اعطاني فيك مو طبيعي. فيكسك السموحة والمعذرة. اوه زفت. دير بالك. يوسف شو فيك؟ ما ادري شاركت. صلاة النبي. لا ردت علي. لحظة لا سكن لحظة. عم تنزل؟ ايه لا مالي نوم لا ابوي عم يوسف قال لا. لا ما اخذ لا عندي ما عندي. لا مو ماخذ. عندي عندك ولا ما عندك؟ ها لا هذا علي قاعد يقول يضحك علينا علي. ودر يستريم. ايش صار علي هذا ابورت؟ ها؟ ليش؟ زين عليك ما تسبحت صار لك يبا قبل امس. كدينا خير. هذا الحين هذه حالتنا احنا. انت ما افهم انت ليش جيت؟ ما ادري والله صدق يضحك علينا علي. كم نتيجة 3-1 اي نجيبهم ما عليك. اللي ضدنا اسمه مي ليجز دونت ورك. ما يستحي والله قلت انه في شيء. يا حبيبي شنو هذا؟ انت وينك؟ انا سيارتي شو صار فيها؟ ليه ايش قاعد تسوي انت؟ قاعد تقلب روحك. ليش انا يقول لك اضحك على فهد؟ مدري. عمي انت انت شابك على زين صح؟ مو كورتينات.
على كوردينيت. مالك يرحم والديك. فهد تكفى لا تفكر ولا تتكلم. ما ابي اسمع منك ولا كلمه لما نفوز. ايوه حلوه يلا قول شو قول بسرعه عندك 10 ثواني. انظر بلاتينات وايد اسرع. اي ها عيل. لا لاني فايبر انا ليش الحين. كذي؟ ها؟ فايبر شنو بلاتينات مو فايبر؟ بس خلاص انتهى وقت الكلام. يا شنو الحياه هذا؟ بعصيك والله. شنو هذا؟ روح له. لا اول مره اسوي بنش بحياته على قولنا مشكله. اي والله غلط سويته. اروح له ولا انت؟ انا العن. انت قلت له والله قلت له باصي بس يعود شوف ليزر بعيني. يا حبيبي هذا ايش فيه؟ سكران. روح فوت بعد الوقت. وي دشيت فيه انا. وي عمي هذول شيء مسك الوالد طالع. وليت ماشي السالفه الكره يا شاتوها فيني. شنو؟ المسخره والله. فت روح كلهم راحوا. لا تشوتها فيني يا حبيبي. والله في ترى في ليزر. لا اله الا الله ايش فيك انت؟ فهود مشكلة كنت الجاي الثانية. شو الكرة كنت تعمل الكرة ماكو احد. حبسنا يا قلبي يا ايش ماضي صار علينا الحين ابورت هذا. يا ابورت شكله. مصاريني. قص علي. اوف اشوف يا عمي. تعال. والله ودي بس اشتغلوا علينا. لا تكتب كنت قدامي مفتوح. قمت ابويشتك هذه مو واثق انا. جول الله. رفع. انا ساكن داخل جولهم. عميس راح سيلينج. توهق. وايد توهقت كنت بسوي حركه بس صعدت السيلينج انعفست. حركة السيلينج. اوه يمكن شوطه بالجول هذول. اكل بيتزا احلى بيتزا بالكويت لو فات عندهم بيتزا. ما تسوي لي شيء 500 كان. قاعد تسولف مصري. باصك اخ. ما ادري انا كنت وين كنت. موجود كنت. ما شفتك. Are you dropping انا dropping frames صدق والله. لا اله الا الله هذول يلعبون تصدق. لا زين عاد انا اشوفه مو دروبينج صراحه عندي. سيمز اوكي عندي يعني انا. لا مو دروبينج علي. انت وين تشوف علي؟ عميس بثك مو دروب. بس ايش فيه؟ علي مو دروب. ما في دروب فريم. علي من عندك يمكن غالبا. زين عاد خلونا ادش جول. اول مره طقها كذي. هذا على فكره هذول قشران. هذول راندوم معود بس شنو هذا؟ بس يلعبون. لا يلعبون. ويه يعني يا عمي صدق انت؟ من اللي طلع؟ ما تستحي؟ ليش؟ والله شنو الحياه؟ اقعد يا اخي اخر شيء شنو؟ خلص الجيم بعد. ما بعد تستحي. تصور الجيم الحين يا يوسف. قول لهم جود جيم. قلت لهم ولا قلت كذاب؟ ما انكتب؟ لا
كان بلا اوكي لا جميل شو طبعا الجيم ما نطالع زين. صدق يوسف اعطيك ليدر خلينا نشوف يمكن يدخلون مع ناس نوبس. يعني شو قصدك يعني انا نوب يعني يا راسي؟ لا انت رانكك بلاتينيوم. Doesn't currently Thank you. exist much. Um, صار again, So, so, thank you so. guys so much for those of you tuning in. A little rundown on what's going on here. So نبي they're trying to, they So need to search. light all 3 Raptor engines, and if any of those engines are out of family or looking wrong, the يمكن computer يطلعوا لنا will- ناس if the computer sees بلاتات. something it doesn't الحين like, ضدنا كلها they دايموند obviously 2. are going to have كل ما قام an مني. abundance of caution, especially in these early ما راح days, تغير شيء يعني. with the vehicle sitting right next إن to شاء الله. حطيتها انت فيديو صح؟ the tank farm and all these things. So as soon as شغلونا. يوسف يكون حاط يورو doesn't look بالغلط. right, the computer says nope, and it basically just backs off. So that's I'm exactly missing what we any saw. vented. Something did not look as good as they were hoping, and شنو يعني they are vented؟ reevaluating as we فنتنج speak يعني انه يطلع الغازات اللي داخله. today. So there is still a لا، chance مو that we- venting. انت اللي سويته الحين بالستريم اليوم 3.5 سويت hours فنتنج. left in their launch window. That is a good thing. It does take them انا مو فنت hour, 2 hours or so to فنتي بس من reset. ايدي والله. I believe the shortest. What was that? The triple static fire day. They وين هذا؟ انت ليه مو مقتنع انه بايدي؟ I think in under. كلش. I forget now. That feels like forever ago. كم مرة تبي احلف لك؟ كم مرة تبي اجيب لك؟ هذا ايلون ماسك وين باجي؟ وين باجي التويتات؟ دشينا؟ Reset in just over an hour. ايوه دشينا. That was صدق بعد awesome. بيودونا للمون؟ So يا عايل زين لحظه بوقف هذا. عندك انت ما تستحي. صدق عندك بعد واحدة اخر واحدة روح يا فهد رفعه. تخيل اضيعها. بعد تسويها بعد. لا شكله فلتر تصدق. شنو يعني فلتر؟ مو انت على تويتر قاعد اشوف لان انا ادري انه عنده تويتس هو اليوم. فيك ولا لا؟ لا راندم هذول بعد. السالفه ليش ما ضبطت؟ والله والله حلوه يوسف. ضدنا عملت تصدق اللي ضدنا واحد منهم نوب. عاد نوب ولا مو نوب المهم انا ادري انه بيفوزون اذا انت قاعد تفكر وايد. لا تفكر وايد. حلوه. اي نبي فورفت فخور نبي فورفت برد شبدي. ما حسيت ببرودة الشبد للحين. حلوه يوسف. روح فهود. يعني كنت باقي قال لك بشطفها ارفع لي. وين رايح هذا؟ فهد فهد قاعد تعمل وينك؟ وينك انت؟ صاحبه شقني شيء هو اي اف كي الكرة وراه. الحين صاحبه واقف وذاك؟ عايز لازم واحد منا حارس. فهد لا شنو واحد منه حارس هذا بروحه قاعد ويا راسك. سكران على فكره انت تاكتكس صفر. لا قاعد هذا اقتراح. اقتراح شنو اقتراحك؟ اذا واحد منا يرجع حارس ليش اذا واحد يلا روح وياه روح بي 1 يلا انا حارس. وايد استفدت لان حتى نوب هذا اذا لعبنا معاه 2 بي 1 بالله يطقه شي بالغلط طقت فيه وعكسيه علينا على طول. تفكيرك جدا غلط. روح يوسف روح يمين انا جيبها يمين. ها حسها ما دعمت. الدور الثاني. You left the party. انا؟ مي سويت انت؟ علمي انا. انا ايش يسمونه سفاح مسوي لي انفايت. شوف شو تعال اللعب غير شريف كلش.
واخر عنا انا بلعب واخر. حسابه وين راح؟ ما ضبط الخطه ليش؟ اي خطه؟ ما ادري انا ادعمه. يلا يبا خليه يطلع هذا. بس هاي الخطه تضبط. شفت؟ انه بس هو الوحيد اللي يكون هجوم قبل لا يحوش يشوت. ابو لا خلينا نشوف التويت. زين انت على ما هذا انا قاعد اشوف تويتر. الحين سؤال الحين مو يطردون الاي اف كي؟ ايش في من طرد هذا؟ هذا كل شوي قاعد ينط. احلف. اتوقع من شايفه. الله. ما عندك شاشه ثانيه؟ عندي مو على الكمبيوتر لا. جهاز ثاني. ترى رفعتها لك انا باول. قال الله حسافه. كنت بدخلها جول عشان اعطوني ايبك سيف. يلا يلا انا وياه تعال. انا وياه ضدك انت. اوكي توني استوعب. عبالي 1 في 1 ضده. بس هو ما يدري مسكين. باصلك. الله حسافه. الله قول له اكتب له. اوه رجع. عميش خلاص مو 1 في 1. يلا يلا اوكي. شو ما دعمته هذا؟ الحين هذا عن خيره رجع جاب جول. لاحظ؟ الله يسامح الله تعالى. انا حاجه ذاك والله كان صدقت ما لك طشيت. دشيت وطاح. فيك طشيت بالطوفه. دقيقه بس اتكلم. الو 10 مرة اشتكي. سوينا واجبها. كله هذا الماث. شنو عندها؟ وينه؟ كويز ولا شنو؟ ولا ورقه؟ يلا خل تجيبوا معي. نو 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 نو. خلينا نخلص من هذه. يا سلام. لو دعمت صدها. شنو لحظه ايش كان صاير؟ قاعد اتكلم بالتليفون. ادري. حقير. هذا يلعب هذا بلادي. احول. لا ما يلعب. ولا يومه. تعال. واسع الله حرام. كنت بعطيها دبل مو طبيعي. بدا تعال. والله نيد بوست انا. خليت بوست اوي. بغى يجيب جول علينا. اوي. كذا؟ والله كأنك بتحول فيفا يا ابو علوي. فيفا حتى نحن بنحول فيفا يا عم يوسف. صدق؟ اذا ما تدري. ولعن عم يوسف والله انا بدخل الجول. انا بالجول بس طلعت وايد داخل جول. انت ايش المفروض تسوي هني؟ صراحه ما توقعت سدسها شيء يطقها كذي كلش ما في توقعت. يمين انت شفت بالضبط زياده. ماكو عندنا اصلا. ايش رايك؟ لا قول لي ما ثبتها لك بالكيك اوف. والله ثبت لي. ما وش؟ اصدق ماكو عندنا اصلا. دعمت فورفت. عميس برت خاطرك بالفورفت ولا ما بردته؟ فورفت ما بغينا. بردت خاطرك؟ لا والله ما تبرد. بعد فيني علي يقول ما في 5 جي عندنا اصلا. يلا عم يوسف دخلنا قبل من بعده. شنو اللي ضدنا؟ عم يوسف. اللي ضدنا بلاتينيوم. واحد من بلاتينيوم وواحد دايموند صح؟ اي نفس الشيء. لا ما يبينون صراحه. انا شفت بالنقاط واحد منهم دايموند وواحد منهم بلاتينيوم. ايش السالفه وين؟ كومبتيتيف اونلي بارتي ليدر كان لكن متى صرت ليدر انت؟ انا بليدر؟ جنة حياه. احنا بنقول بلاتينيوم شلون يعني؟ اونلي بارتي بلاتينيوم ليدر ولا؟ كان اكتيفيت ذا جيم.
إيه. اوه كول، شنو هذا؟ موجود عم يوسف؟ باخذ هذا. منو هذا؟ اونلي بارتي ليدر كان اكتيفيت اكتيفيت شنو؟ جيم. انت يمكن كنت مو منقي كنت بتلعب. شلون صرت ليدر انا؟ يمكن انت كنت مو منقي. انت سكران. اوه ماي جاد. كول. ام كول. ما ودك تمسح لك فيس كام عم يوسف؟ عشان ايش حقه والله يعني شنو شو الزود اللي فيني؟ حق علي. انا بقول حق علي شايفني بالدوام اليوم. بس يعني كذي. اذا قال لي علي اوكي انا اوكي. علي عادي عم يوسف تحكي فيس كام. كل يوم اشوفه بالدوام. بس انت عادي ولا مو عادي؟ اذا عادي عادي، اذا مو عادي مو عادي. لا ما له داعي. علي عادي ولا مو عادي علي؟ يقول لك ما له علي داعي. عادي علي. المفروض ندعمهم تصدق. يمسحوا. علي يقول اخاف يمسحوا له. فهد يلا عمي يوسف. بوشه فهود اوكي ويا تقول علينا. عمي يوسف ما يسمحون له محرج. وعلشان يدش كلوب هاوس يحتاج اذن مكتوب. صدق عاد؟ مدري. واري العام. تدش كلوب هاوس؟ فهد ليش ما رحت؟ قلت لك دشت. احد يروح. متعودين هذا عندك. لحظه هذول فايزين علينا. طبعا روح عطنا واحدة. اليوم ايش قاعد يسوي والله؟ باك بعد انقطاع دام لساعات. ويلكم باك يا ايام عمر. هذه عدل عمر بيردون. هذا هذا عمر. بيطيرون صاروخ ولا لا؟ ما عرفنا. هذا عمر عم يوسف. ما ادري عنه. هو يعني قال لك يعني كان بيخدعني. شل نط بعيني انا. ارفع يا فهد. لاق يا الله ايش قاعد تسوي انت؟ لاق والله عفسته. لاق عم يوسف لاق. العن شل جول. عم يوسف لاق والله. صاروخ يقول لي. كل الحديد اللي قدامك كان مؤامره بصدق كنت. شنو مؤامرة اصلا؟ صاروخ مؤامره يقول لك. شنو يعني مؤامرة؟ يعني يجيب جول بعدين ان شاء الله يصير خير. ما شوف بنقي عشان يبقى. يلعب. اوه شنو هذا؟ ايش حق تلعب انت عيل؟ مو هقني. شوف بنقي عم يوسف. فادر بالك وينك؟ كذي صار خايف فجأة والله. لا اله الا الله. هيك بحط جودات النت. في جودات ما في جودات؟ اي والله ماكو. ليش؟ افا في لا إي والله فيديو شو- غل لانه لا من قال لك كذاب انت. والله المفروض كان في جودات يا عمر. فهو ايش قاعد تسوي انت؟ ويا بيجك 999. اي والله مو شغال يا عمر. انا انصدمت الحين توني. كان موجود والله. يمكن البث الجاي مرات يشيلونه اذا يسمونه اذا كان عليهم ضغط ولا شيء. والله حرام يفوزون تصدق. مو كفو هذول. فهد باصق. يلا اخ وايد بعيده. تكفى ليش ما تطير؟ وين اطير؟ الكره بالعرض داشه. شلون؟ هذا اثول. اشوى. رد دقيق زين شوي. يلا نبي 4 جول. اوكي حرام. حسافه جول ثاني. حلوه.
ايش هو فهد نته مو شيء فهد نته نعال ذبحني يا نته. عم يوسف هو اللي بضبطه مو انا. تبي نتي تسمع كلمة عم يوسف. عم يوسف روح، عم يوسف روح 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 روح. والله لا لا لا. اوه فهد موجود؟ بنجي وينك؟ وكيت لك احلى رفعه بالوجود. قول والله. راح نوطي. يا قلبي يا. ليش ترفع لي وانا بنجي كذي؟ بشوتك شوت الحين. عم يوسف والله مو غلطتي النت كذي، ما اعرف اركب والله، لو اعرف اركب كان ركبت الحين. زين انت هذا مو دافع يعني ان تروح تتعلم شلون تركب بيوتيوب ولا شيء؟ لا يعني ما شلون ما عندي ما عندك شيء، روح اشتغل شو اسمه العده على قولتي، او قول حق ابوك اشتغل شو اسمه اشتغل العده. الله في يوتيوب كل شيء موجود. صدق كنت ابوي حالف انه ما يركب لي اياه. انت ركب يا ابن الحلال. لا اله الا الله معقوله. 4 جول 100. انا 4 جوال 3 جوال ان شاء الله. انا ايش سويت فيك انا؟ انت دعمتني. عم يوسف لا تقول مني هذا، كان يمديني اذكر. والله ما انا اخواره بعد ايش فيني؟ كل واحد يعلق ثاني وهذا عن خيرك كل شوي تبي الجول. وينك انت وراي؟ وتساوي. هاي ولين وخر انت بيجي روح. لا ما تقول لي وخر تضيعها، كان يمديني اقولها. يا يوسف شاتوا بعض. يمدي تتوقع 4 جول؟ لا والله ما يمدي بس يعني على الاقل رد شوي. جولك حلو. نزلوا هاي ضاعت. حلو المشكله كان زين لو متحكي هاك يوسف باص شيء يبينا اقرا مخه ويا راسه. عمر يقول البث تعليق. البث تعليق والله. لا انا عندي مضبوط 1000%. بس كل شوي توحشني حركة الدائرة. والله بس البث يعني عندي مستحيل منك. انا البث عندي البث من البث هذا. فهد العن موجود. للحين ما خلصت الهجمة صح؟ لا ما خلصت. بدعي ماني قادر. لا يوسف روح. انا فيك موضوع. عم يوسف هاي انا اليوم لعبي زي الزفت. اوه ماي جاد. عقير طالب والله مو كفو يفوزون تصدق. شيء قلنا شيء جاي مو كفو. والله مو تعال كفو. يسار، تعال يسار. انا بطق الكره ماني قادر. هاي المشكلة. تميس لو لعبك نفس امس كان فزنا. انا بعد قاعد العب وهذا. وين بسكوتي؟ ايه سلام تاكل بسكوت الطاقة يعني. بسكوتي بس. والله ودي يا عم بس ماني عارف ليش ما تطلع هذول الجودات؟ باقي الجودات غريبه والله. كانوا يطلعون والله قبل كم يوم. امس بعد شنو؟ بس متى ما شافوا لود زين يصكون الترانسكودرز. من ترانسكو
عمي انت باكر عندكم دوام؟ ليش تقول لا؟ ايه باي ايه. ليش تقول لا؟ عم يوسف ليش ما يصير في اجازه بالحياه؟ نعم. بطلب اجازه يقولوا لي ممنوع. تطلب اجازه مدرسه انت. احلى شيء ان عم يوسف صدق اني بطلب اجازه. مسويها انا بس انت. اسمع امي وابوي وعمامي كثر اطلب لا قاعد اجازه. تصير عالة على المجتمع انت. ها؟ اقول اوبا جول. الله. الله الله. شفتها؟ الله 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 الله. يا سلام. حلوه والله. كليب اللي موجود بالبث يعني انا ما اعرف. عم يوسف شكل البث نعم. يعلق اليوم عشان انت غيرت الام بي بي اس. ما قبلت برسكت. ما غيرت انا شيء. حلوه باص قريب. حلوه زين شوفي. عم يوسف العزم. شكلي بلعب دومينوز. لا حول. عم يوسف شو اللعب هذا؟ سهل هذا ابن الذين. ايزي كيف يوسف؟ فهد وينك فهود وينك؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ لا حول ابيكم والله. قول له فهد انت ولا انا؟ المفروض انت صراحه بس ما ادري وينك. حلوه. هذا انا صار وايد قوي فيها اللي اجوتها بين هاورتين. تشوف عم يوسف؟ لقيتها بين اثنين. خذ. بوشت البوست انا. حلوه بعد وحده. ولي مالك كامل شي مشيت معاك. الله. بدها اشكره. اوكي خلي نطلع. شو على بالنا صدى الحين صح؟ على بالهم هي صديناها بنشيلها فوق. ابن الذين غلط. طاير. لا. تروح ما نايس. بروح شكلي. القى قبلي. بعد وحده. لا ما عندي بوست. قص علي. روح ها. الله. شو النشت هذه؟ ما ليش انا عبالي رفع هذه. يه. حلوه. وهم عبالهم ما حد بالجول. جول. هاي.
انت وين واجبك السوشيال ستاديز؟ شوف ها؟ شوف الزاوية شقور. وين واجبك السوشيال ستاديز؟ ما قلت لي اجيبها. عندك واجب السوشيال ستاديز؟ رهيبين بسرعه. شفته؟ يمين؟ والله اقول له يمين يبي يسار. لا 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 لا. العن خيره. طالع احمق. والله رهيبه كلش. تعال لا موجود معاك انا. خلبوس حقي. فدر بالك فدر بالك فدر بالك فدر بالك. كانت برا وانا قولتها صح؟ لا لا لا. تعرف شنو انا حاولت اسوي؟ اطقها بالعارض. يا حرام. راح تعال حلوة. ها؟ نعم. فهد تعادلوا ويانا صدق انت. ها؟ تعادلوا ويانا يقول. كان لاج. انت فترة لاج. حلوة يوسف ارفع لهم. وش رفع والله بعد. نعم. اوه يصدق. نعم. شوت. ان شاء الله بخلص جيمي. يا فهد لا. ها؟ باقي 50 ثانية والله. احلف ان هذا اخر شيء. والله اوكي. خلاص كلمة ريال. يلا. روح. دير بالك دير بالك دير بالك بطقها طقه ثانيه اشوى. قالك حلوه. ماي جاد اخيرا. عاش. عميس باكر تقدر تبيت معك بالدوام؟ لا. وي خربت. احنا كنا متعادلين عبالك كنا خسرانين. يسار. خلا اخ لا حرام. بعد واحدة موجود. اوخ شلون؟ يلا خلاص لا يزفك ابوك. Good games. ديفيجن 3 ديفيجن 4 ديفيجن 3 ديفيجن 3 لا بس خلاص عود ابوك قال لك سكر قال لك كلمة ريال. ادري بس بسألك بتكمل ولا لا؟ لا بس خلاص انا بطلع. كيك. ليش قاعد لي فريم دروب؟ يلا تصبحون على خير جميعا.